جداد. شرينا ال matériel الجديد تاع الاضاءة اللي تيبان لك التصوير ناضي و 4K. عجبكم الشباب؟ شرينا matériel ديال التصوير، شرينا الاضاءه، شرينا اللعيبات، شرينا كل شيء. ريحنا 9 شهور، يوميا كنتلاقاو مع 10 الصباح، كنتفارقوا مع 4 العشيه. انا وانس ما كاينش الغدا حتى من 4 العشيه. يوميا يوميا كنصوروا، 9 شهور ديال التصوير دوزنا فيها dépression. كنا كنرتاحوا يومين في السيمانه، نهار، بعض المرات كنا كنرتاحوا الحد، بعض المرات كنا كنرتاحوا السبت والحد. ويوميا ما كاينش لا يخدم بداك الانضباط. 10 4 العشيه، 10 4 العشيه، 10 خص 10 كاين واحد ستوديو كنسميوه البيرو، 10 خاصك تكون في البيرو، صافي، تطلق الكاميرا لا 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 وتجي قبل. والليلة اللي قبل كن préparer و، كنكتبوا في واحد ال bloc-notes شنو الموضوع اللي ندوي عليه غدا، كذا كذا كذا، هاد النقط هادو اللي غادي نزيدوها، غادي نقصوها. يعني راه دخلينا في الحياة ديالنا. 9 شهور حنا كنقادو المفيد. جينا سالينا، لقينا ديك المنصه، غادي ن upload و الفيديوهات باش تفرجوا فيهم. 4 شهور حنا كن monte، 4 شهور معنا ناس، شكرا لهم بزاف، اللي monta و معنا المفيد كامل، اللي حط صبعو تما. هما اربعة تاع ال editors. اي واحد حط صبع، صبع واحد حط دار باق في المفيد كنشكرو. اي واحد عاوننا. شتي واحد الصديق ديالنا جا واحد النهار قد لنا الاضاءه، قد لنا الضو، قلنا لا الخوت، الضو خصو يجي هكا، كذا كذا كذا، الاضاءه، حتى هو كنشكرو. يعني projet تخدمات فيه بزاف الحوايج، كاين ناس تعاونوا معنا. غير ديك ال setup عشقت انا ما فاهمش، انا انس ما فاهمش حتى هو، حنا ما فاهمينش في التصوير والاضاءه. شريتي ال matériel، شريتي احسن matériel، ومن بعد شكون اللي غادي يدير هذا ال matériel هذا؟ ها انت عندك مش سميت هذاك ال projecteur الدراري الكبير ديال الطوك دا عندك، ولكن راه انت مشيتي شريتي من عند واحد سميتهم Big Camera هنايا في الطالون، كيبيعوا احسن matériel. مشينا عندهم باش بغينا نديرو، عطينا احسن matériel، عطانا جوج كاميرات كدا با ها الكاميرات اللي خاصينكم. OK، احنا جينا وبقينا كنتفرجوا فيهم. واحد السيد الشكر ليه فابور فابور، صديق ديالنا برايم، برايم اللي صور معنا السلسلة ديال التجار، plaisir منه. اما كان ممكن يحسب لينا واحد الروسي، قال لي كنحسب لكم 2000 دولار، بغيتي ن setup ي لكم هذا الشيء 2000 دولار. برايم تعاون معنا، بحال تعاون معنا بالروج ولا عقلوا على هذا المصطلح هذا ديال التعاون معنا، لحقاش راه واخا كاين الفلوس، واخا كاين كذا، كاين الناس كيجيو ما تيبغوش يتخلصوا. شاف قال لك الدراري نتوما اصلا ال projet هذا كامل فابور كذا، صافي. انا قد لينا مسكين الاضاءه، العباد، قد لينا، شرح لينا، ريقل لينا الكاميرا. قال لك انتم جيو مع الصباح وركوا بحال هكا، باق تسالي ديروا باق وهزوا هاد la carte هادي، upload يو وعطوها للناس ديال ال editing. شكرا ليه حتى هو بزاف. المهم بزاف ديال الناس تعاونوا في المفيد. ارى لك الخوت منين وصلنا المفيد. هادشي بعد 9 شهور ديال التصوير، 4 شهور ديال ال montage وال upload، ت lança المفيد. هنا ت lança المفيد، كان عاد بداية المشاكل ماشي نهاية المشاكل، عاد بداو المشاكل. هذيك ال plateforme اللي حاطين عندها المفيد كي contacter ونا، قال لك خويا راه نتوما حنا بغينا نفهموا حنا اش نتوما كتقراو الناس هنايا. شرحنا لهم هادشي، كنقراوهم l'e-commerce، شحال ديال الفلوس باش كتبيعوا لهم؟ لا راه ما كنبيعوش لهم، هادشي كامل فابور. ما يمكنش، ما كاينش شي حاجة بهاد ال value هادي فابور. قلنا لهم لا راه فابور. قال لك لا، حنا راه عارفين نتوما كتخلصوا عند الناس في بلاصة اخرى وعاد تجيو بحال قلتي لهاد ال plateforme كتستعملوها، ولكن نتوما تخلصتوا في بلاصة اخرى ماشي قدامنا، ما شفناش حنا ال transaction. شرحنا لهم ودي راه حنا كذا كذا كذا، ولكن انت كدوي مع واحد قاوري ما يمكنش يفهم فابور. قال لهم ودي حنا راه مخلصانا الحكومة المغربيه، مخلصانا، وحنا راه منظمة غير ربحية وكذا كذا، والله يحفظكم الا ما خليو هذا الشيء راه ما وحنا مخلصين داك الشيء قليل، مخلصين غير بحال قلتي شي 10 دراهم ال user، وما 8000 user كتدخل تقرا يوميا، راه 8000 user مخلصين فيها حنا 8000 دولار ال average ديالهم في الشهر، خلصونا 8000 دولار في الشهر، وما يمكنش ن supporter و معكم حنا هذا ال projet هذا. المهم الخوت بدات القصه، بدات ب 12000 دولار في الشهر خصها تخلص. عاوتاني هما مشاكل اخرين بداو. 12000 دولار بدا تيخلص اخوك السيمو، خلص خلص خلص. بزاف الناس يقول لك اخويا السيمو راه انت كتستافد لان YouCan، هادشي الخوت اول مرة غادي نقول، كتستافد لان راه YouCan، كتستافد لان راه السعودي نيتورك، كتستافد لان الخوت هاد الهضرة ما كايناش. ما كنستافدش بديك الكمية تاع الاستفاده، راه الله كت former الناس l'e-commerce شوية بشوية بشوية وغادي الامور. هنا الخوت بدا غادي المفيد. صبر الخوت، بان لي التعليقات، صبر صبر باش نركزوا في ال live. كيفاش غادي ندير نحيد؟ والله الا شوف شتي لدرجة السبب نسيت كيفاش كنت كندير ال option باش كنحيد les commentaires وال chat وداكشي. انا الشباب غادي تصبروا معايا واحد الدقيقه، الله كنعاود نسترجع. لا هادي request join. الشباب كي ديروا تحيدوا؟ والله ما بقيت عقلت الشباب. شتو، والله الا باش تعرفنا الخوت، نسيت ال option ديال سميتو كي داير، ال option باش نحيد les commentaires ونركزوا في ال live، نسيتو. باش تعرف شحال هادي ما درتش ال live، شحال هادي نسيت كاع كي كدير هاد ال option هادي. الله، بقيت كنقلب تنقلب تنقلب، الحمد لله ما قطعتش ال live. هنا الخوت، انا بزاف تاع الناس يقول لك اخويا راه درتو المفيد، لان راه كتستافدوا في YouCan وكتستافد في السعودي نيتورك، وانت اخويا السيمون دير شي حاجة في سبيل الله، كديرها في سبيل الاستفاده. الخوت، هاد العبد هذا كان تيخلص شهريا باق باش الناس تقرا، حوالي شي 4 شهور ولا 5 شهور ولا 6 شهور كنخلص انايا كل شهر 12,000 دولار، كل شهر 12,000 دولار، كل شهر 12,000 دولار. دوينا معاهم، زادوا نزلوا لنا عاوتاني 9000 دولار، عاوتاني عاودوا طلعوا، عاوتاني قال لك خويا شوف، غادي نمشيو حنا معاك شهر بشهر، كل شهر ورزقو، وغادي نمشيو معاك على حساب. او انت راه هذا projet غير ربحي، ما سوقناش، راه ما يمكنش حنا شنو نسيبورتوك حنا في سبيل الله، ما كاينش شي حاجة في سبيل الله، انت درتي projet غير ربحي وحنا مالنا؟ هنا الخوت بقينا غادي نشكر الاول غادي نشكرو هو السعودي نيتورك. السعودي نيتورك جاو قال لك خويا السيمو غادي نسيبورتيو معاك هذا ال projet هذا، سيبورتاو عليها. الخوت، كنقول لك راه ما كاينش l'impact، يعني تقول تجي بنادم تقول خويا لا لا، راه الهدف هو بنادم كيتعلم l'e-commerce. كاين اللي الاغلبية تيمشي يخدم غير local. الاغلبيه، نقول لك، اللي تعلموا في المفيد مشاو خدموا داك الشيء مخدمينو، بحال قلتي هو تيدير real estate، العقار، مشى تيطلق ال ads تاع العقار. هو تعلم l'e-commerce. علاه تنقول لك الخوت راه ملي كتعلم l'e-commerce راه مفيد لك، خدام لك في اي مجال، في اي حاجه. سيده كتقاد بسطيله، مشات كتبيع البسطيله، تعلمات من المفيد، مشات ركزات في البسطيله ديالها كتبيعها اونلاين، وبدات تتبيع مور بسطيله وغاده كتكبر داكشي ديالها تاع البسطيله. المفيد مهم، وهي ملي كتعلم بحال هكا وكتمشي، انا شحال كنربح معاها؟ والو. على الخوت تبقى هنا جلست مع يحيى. يحيى راه partenaire ديالي في السعودي نيتورك، و by the way تنقولها، انا هو اللي عندي اكبر pourcentage في السعودي نيتورك، انا هو هذا العبد هذا هو اللي عنده اكبر pourcentage في السعودي نيتورك. رغم ذلك راه ملي كيتحدوا همايا كيوليو اكثر مني، يعني راه ماشي ال décision كناخذها انايا. باش تفهم شوية في الشركات الامور كي كتمشي، بعض المرات تقول لك لا وراه انت ممكن décider ودير كلشي. لا الخوت، انا عندي اكبر نسبه في الشركة بوحدي، ولكن une fois كيتحدوا الاخرين كيوليو كبر مني، وبالتالي في ال décision خاص ديما تجي بعض التصويتات خاص يفوتوا 75%، وبعض التصويتات خاص تفوت 51%، تفوت 50% اللي هي 51% على حسب انا قرار. هادي جلست مع يد يحيى، قلت له خاي يحيى، بالرجوله اخويا، انا راه داك ال projet راه ما نبقاش انا نخلص من جيبي شهريا. انا راه ما OK، انا صورت، شرينا الكاميرات، كريت ستوديو، 9 شهور وانا كاري ستوديو كنصورو، شريت ال matériel تاع الاضاءه، باقي ما عندي ما ندير به، باقي ملاوح، شرينا ال matériel تاع التصوير، باقي ملاوح، شرينا كدا، خلصنا هادشي كامل. bro please دير معايا شي support. قال لي صافي اخي سيمو، 5000 دولار كل شهر تلقاه عندك. فعلا تيفيري ليا الدراري هادي، كيفيري ليا 5000 دولار من الشركة كل شهر الشركة اخرى ديالي، وهذيك الشركة كتخلص المفيد. يعني السعودي نيتورك سيبورتات ال projet ب 5000 دولار في الشهر. واحد الوقيته الشباب، هادي ديال الشيء نقول لك انا ال interne اللي ما تيقدر يقول حتى واحد، يجي حيا جالس معاه هو يقول لي اخويا السيمو، نقول لك شنو هو ال impact ديال المفيد على السعودي نيتورك؟ قلت له هي. قال لي شحال كنا كنديرو قبل المفيد؟ الناس الله كتعلم، ها بعد المفيد، ها الناس اللي جاو من المفيد. الشي السعودي نيتورك شحال كبيره، الله، هذا الشيء زادها والله الا بحال هكا الدراري 1.16%. يعني ها l'impact ديال داك ال projet المفيد. الاغلبية اخويا السيمو كيتعلموا، راه انتم كتصيفطوهم من جهات اخرين، ما كتصيفطوهمش للسعودي نيتورك direct. لدرجة تجلس معايا هكا قال لي راه لدرجة انتم ما شرحتوش لبنادم السعودي نيتورك في المفيد. شنو هذاك الشيء بحال هكا، لانه هو تيمثل السعودي نيتورك كنحترمه. درتو داكشي، ما درتوش لبنادم كيفاش يكوموندي produit، كيفاش كذا، كيفاش يسورسي produit مع السعودي نيتورك، تشرحوا لبنادم شنو هو account manager. قلت لي عندك الصح. قلت ليه دابا شنو بان لك؟ قال لي انا المهم اخويا السمو بغيت، ما قالش لي نقطع عليك 5000 دولار باش تفهموا الشباب، بحال هكا ما قالش، ما خرجش. انا هي وراني داك ال number، قلت بالرجوله الساط، ظلم انه يبقى يخلص ديك 5000 دولار من الشركة ديال مثلا كتخلصها لي انا باش نخلص المفيد. الشهر الجاي قلت لل département تاع ال accounting please، هاد الفاكتورات هادو اللي كنصيفط كاملين يوقفوا، هاد ال transfert هذا ما ديروش، 5000 دولار كل شهر non. هو دوا معايا، قال لي او، قلت له خويا يحيى، انا فهمت بلي ما كاينش شركة لاش ت supporter واحد ال projet ما مستافدش منه، surtout انا ما قادرش نعاود نمشي نشد داك le studio ونشد داك ال background ونشد عاوتاني نعاودو ن setup و الكاميرات باش نديرو نشرحو ال COD Network بلاش. donc صافي اخي، ال projet كيستافدوا منه الناس، كيتعلموا ال e-commerce، كيوليو ناضيين، المفيد مزيان، المفيد ناضي، كذا كذا كذا. هنا مشيت الخوت درت واحد القلبه هنايا، مشيت عند من؟ عند يوكان. قلت لهم يوكان، اي واحد تيتعلم المفيد، اول حاجة كنشرح ليه انايا هاد العبد هذا يمشي يحل store في يوكان، وبالتالي نتوما مستافدين. الله يعزكم، كما كانت كدير ال COD Network واحد 5000 دولار كل شهر، اي حتى نتوما غادي تعطيو لهاد العبد هذا 5000 دولار كل شهر باش يخلص التكاليف. راه دوك التكاليف مرة تجي 9000 دولار، مرة 12000 دولار، مرة تنزل 5000 دولار. نتوما غادي ت supporter و هذا ال projet هذا. هنا الشباب طرا بزاف تاع الاخذ والرد وكذا سميتو، supporta و شي شهرين الدراري، ماشي sûr واش شهر ولا شهرين، ولكن ماشي 3 شهور. المهم نخليو هذا ال range لان ما متاكدش. هنا الدراري وليت تنقول ويلي ويلي، انا شحال صارف زبالة الفلوس اصاحبي، وشو شو على projet قداش وكذا. انا نعطيك الدراري افلام اخرين. كاين بنادم في المغرب جا قال لي اخويا السيمو، وحق ربي انتم هما احسن جمعية كاينه، الا جيتي حطيتي هذا ال projet هذا ودرتي ليه جمعية وكذا راه الدولة ت supporter. ولكن الدراري انا حنا ما عندناش مع بغت ليه نبقاو نسمعوا كذا وتياخذوا فلوس الدولة وكذا وتيستغلوا كذا. انا الحمد لله في حياتي ما عمري خديت درهم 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 من عند الدوله، وماشي زعما قصوحيه الراس ولا كذا، ولكن شي حاجة نفتخروا بها، وبالعكس اللي كاين ما نعطيو. ما خديت درهم ما عمري، وما بغيتش نطيح في ديك ال catégorie، لان كاين بزاف ديال الشناقه ما كيقدموا حتى شي حاجة وكيضربوا الفلوس ديال الدوله، وتولي تبان بحالهم. تجي الدوي يقول لك علاش تدوي انت؟ حتى انت واكل اصاحبي، انت راه كضرب زبالة الفلوس كل عام وديال السباب داك المفيد، وتولي تبان بحالك بحال الشناق. انا ما عنديش مع هذاك، فهمتي، تتشابه مع شي واحد، ما تشابهش لشي واحد، ما خاصش تشابه لبنادم بعيد. خويا نخلص انا من جيبي على بنادم يقرا، خلص. واخا الشباب راه ال projet زوين، projet مفيد، راه اكثر projet وحق الرب ويجيو يديروا احسن projet في هذا المغرب في سنة 2024 و 25، وحق الرب الا هو المفيد. احسن دوره تكوينيه فابور اللي استافد منها الشعب وبان l'effet ديالها والشباب خدامين كيضربوا الفلوس هو المفيد، احسن من جميع المستويات، اكثر مردوديه، فهمتي. الدولة كتصرف على التعليم، حنا صرفنا على التعليم، والتعليم ديال المفيد عنده l'impact على الفلوس اللي دخلت للمغرب وعلى الشباب تعلم وكذا اكثر من اي غير. وماشي باش ما تفهمش عاوتاني هاد اللعيبة ديال راه الدوله قالت لك اجي سيدي حل الجمعية كذا ودخل ليا في سميتو وكذا، وراه الدولة راه عندها ال finance، مستعدة ت finance. يا الشباب ما حنا ما بغيناش نجيكم من الاخر عاوتاني، ماشي تقولوا هكذا الدولة ما finançاتش projet. لا، الدولة تبغي ت financer، حنا ما بغيناش. هنا الاخ قلت اش الصاد بالروج ولا تا صاحبي، راه حنا غادي نبقى بلا ما يبقى شي واحد سميتو، بلا ما نبقى نقول financer، لان الدراري ما نجيكش نقول لكم شي حوايج ماشي يقدر يقول حتى شي واحد. بالروج ولا ريحت انا وانس، قلت له ال bro، قلت له راه هادو خلاوني نحس راسنا بحال شي عايره كدور على اللي supporter داك ال projet، وانا راه ما يمكنش ن supporter ب 140 مليون في العام. قلت له دابا تدور عليهم كل شهر كتصيفط ليه ال facture، وماشي تصيفطهاش ليه كامله، كتصيفط ليه واحد la partie وكتبدا هكا كذا من هنا. ارى لك الخوت ال conversation الاخرى التي افاضت الكاس. هو واحد الشركة دوا معايا، OK غن supporter و هذا ال projet، projet زوين كذا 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 كذا، هي مرحبا، بشرط تسنيو لنا واحد ال contrat ديال حنا هما اللي كنعاونيو ال projet تاع المفيد. قلت له bro ماشي مشكل، اجي نبيعو لك. دابا انت بغيتي تشري المفيد ياك؟ قال لك لا، حنا غير حنا هما اللي كنعاونيو المفيد. Bro ماشي مشكل، نبيعو لك المفيد، غير راه تخلص داك التكلفة تاع الاستوديو، غادي نجيب لك ال factureات بشحال كنا كاريينو، والكاميرات تا هما راه غادي ن livreوهم لك، غادي تخلصهم وغادي تخلص ديك الاضاءة وتخلص. حنا انا وانس ما تخلصناش اخويا. صافي OK مزيان، لا حنا نخلصوا غير ال factureات كل شهر وتسنيو لنا والعيال باللي بعتوا المفيد. Bro راه حنا راه ممكن نديروا واحد الحاجة غتبلبل الدنيا، غتبلبل الدنيا بمعنى الكلمه، غتبلبل الدنيا. هو راه ما بغيناش نحلو community، كون حلينا community راه بنادم مستعد يخلص وي supporter المفيد. حلينا الشباب، by the way، حلينا المفيد Plus. انا تصدمت، الناس دخلوا تفاعلوا. صبر صبر صبر، ن cliquer، صبر. هو الشباب، by the way، دابا المفيد جديد. Sorry guys، هاد الشباب اللي غادي يبانو هنايا اللي هم اونلاين دابا. هو المفيد جديد هكا داير، كتدخل المفيد كاينه community. By the way الشباب، ملي غادي تدخل المفيد تلقى دابا تزادت المفيد Plus. ملي تكليكي في المفيد Plus ممكن تابغريدي، غتلقى هنايا شنو هو المفيد Plus، كلشي غادي تلقاه هنايا. الناس اللي في المفيد Plus عندهم هاد community. Community كتجي كتكليكي عليها. ها هما الشباب اللي دابا اونلاين. شكرا لاي واحد من هادو بعدا، هادو واللي ماشي هادو كاع، اي واحد subscriber في المفيد Plus. ها هما الشباب هنايا مجموعين، نقاشات. هذا live ديال البارح، ها هو حطينا ال link هنايا، اي واحد راه يكليكي عليه غادي يدخل يتفرج في ال live. By the way، live تنديرو live كل سيمانه. البارح كان عندي واحد ال live مع انس. دخل دابا، الا دخلتي للمفيد Plus غتلقاه. وراه باقي الخوت المفيد اللي باقي غادي تجي للدروس، راه باقي المفيد كاين، ها هو 0 دولار، المفيد فابور. غتدخل تكليكي، غتدخل تعلم التجارة الالكترونيه، غتجي دير متابعه. المفيد Plus راه من الاول حتى الاخر فابور. ها هو يا غتريح تقرا، دير play. هذا الفيديو هذا غادي ندوي لك على ادارة الوقت. غتلقى الفيديوهات كاملين الشباب باقيين، التجارة الالكترونيه، المتاجر الالكترونيه. شوف الفيديوهات كاملين باقي، اي واحد عنده اليوم l'accès فابور 100%. التعليم حق الشباب، حنا كنامنوا بلي التعليم حق. حاجة واحدة اللي زدنا هي ال community، هادي درنا فيها الناس sérieux، ماشي شي حاجه، 39 دولار للشهر. You don't need it. انا ننصحك الاخ ما تحتاجهاش. بالرجوله انا نقول لك ما عندكش، خليك هنايا قرا. هادي زدنا option، هادي ما تحتاجهاش. هادي تجي هنايا غتلقى عرض خاص 100% مجانا. دخل تقرا فابور اخويا من الاول حتى الاخر. غتدخل تقرا هنايا فابور، عندك كلشي كاين. المفيد Plus اللي الله لونسينا، غادي تجي هنايا الفوق، هنايا كاين المفيد Plus، غتكليك على المفيد Plus. هنايا ممكن تجواني ال community. ها هي، by the way، ها هي ال community هنايا. هادو هما الناس اللي اونلاين دابا اللي مكونيكتيين. هذا ال live تاع البارح، تلقى نقاشات ما بين الشباب، تلقى قصص النجاح، كيبارطاجيو les résultats ديالهم. صراحة حنا تصدمنا. عرفتي ملي جمعنا هنا الناس sérieux في المفيد Plus وحنا صاحبي تصدمنا، حنا تصدمنا. الشباب تيبارطاجيو les résultats ديالهم كدا، تيكومونطيو لبعضياتهم، 11 commentaire، 4 تاع up كدا. شابكه هنايا. ما ندخلش les catégories الاخرين. هاد العلاقة التعارف تلقى. كليكيو على تجارة الكترونيه. سلمى ساعة هادي باش بارطاجات هذا سميتو. غتلقى خويا واحد التفاعل طرا هنا ما بين ال members بزاف. حنا تصدمنا، والله حتى تصدمنا. عرفتي ال community تحركت بالجهد، surtout بنادم هي ال sérieux، بنادم كاين بنادم sérieux على الجهد هنا الخوت. اوتوماتيك لونسينا المفيد Plus، لقينا ان الناس ماشي هادي الخوت مهمه. تنشكروا اي واحد في المفيد Plus الشباب، لان المفيد Plus كافي يخلص على كاع الناس. الشعب كامل يدخل يقرا في المفيد كافي، مخلص ال facture ومشيط. بالرجوله بقينا تنقولوا انا وانس bro، علاش كنا جالسين تنحسوا براسنا بحال، اسمحوا لي الدراري، بحال شي عاهرات جالسين كنمشيو عند شركات تنطلبوا منهم ال support ديال انا ما باغيش نخلص 144 مليون في العام، بزاف. انا الشباب انا نقولها لك، انا ما باغيش نخلص 144 مليون في العام. خلصنا، تنكونوا بحال هكا كنتناقشوا. خي انس، راه كرينا ستوديو، راه قدينا ال setup، راه الخاميه اللي اللور اللي في داك الاستوديو راه حنا اللي شريناها، حنا اللي قدينا الاضاءه، حنا اللي قدينا ال setup كامل كلشي، وصورنا 9 شهور ديال الخدمه، 9 شهور ديال الخدمة يوميا، وابلودينا 4 شهور. والناس اللي داروا ال edit تلقى الفيديوهات مقطعين وفيهم كدا، وتلقى فيهم الكتابة وال subtitle واللعيبات وال animation. تنشكروا دوك الناس اللي تخلصوا، ولكن كنشكروهم. تنشكروا اي واحد في ذاك ال projet. و at the end قدينا ال projet وحطيناه، وهذا العبد هذا خصو يبقى يخلص 144 مليون في العام؟ لا، بزاف اخي. وملي مشينا عند الشركة تيسيبورتيو، كتحس الخوت واحد الشعور اللي ما نبغيه حتى لشي واحد، كتحس بالرجوله، فهمتي؟ لان بغينا نخليو ال projet 100% فابور، وحتى دابا باقي التعليم 100% فابور، لان التعليم حق. شحال من واحد قال لنا الدراري ديروا التعليم، ديروا ليه 12 دولار في الشهر. ما جاتش الدراري، ما جاتش. كاين بنادم ما عندوش، كاين بنادم ما عندوش. وبالرجوله انا في واحد ال période ما عنديش ونفعني ال cours. سرقتوها من ال torrent. هادي ديما كنقولها. ال cours ديال جون ريز وواحد سميتو ابن بيغن كنت téléchargيتهم من ال torrent، هما البداية ديالي باش نتعلم ال internet marketing. دابا داكشي اللي كتلقى الدورات المفيد احسن من داكشي اللي تpartagي معاك ابن بيغن في داك العهد، لان ابن بيغن ماشي دابا، ماشي كندوي على 2000 2009 2010، هاد ال période هادي. ديك الساعة كان هذاك الشيء، هذاك ال content هربان. هذيك ال période انايا مشيت اخويا، ما عنديش، رانا في دوار زيكا، ما يمكنش اصاحبي، راه هنا الا ما عندكش كاين. مشيت torrent لقيت ال cours ديالهم مسرب فابور، téléchargيتو، تعلمت منه. après وبريندن بيرشارد، هادو كاملين téléchargيت les cours ديالهم فابور وريحت، سديت على راسي، جلست كنقرا في الدار حتى تعلمت، حتى صوفيت. و après مشيت عندي تصويره مع بريندون بيرشارد في نيويورك ومشيت حضرت l'événement ديالو. وجون ريز عنده واحد اللعيبة سميتها كيرو، والله حتى خاصني نلوغي بالله باش بنادم يتيق، خاصني نلوغي الدراري، خاصني نلوغي باش بنادم يشوف. شريت من عنده ال lifetime access، شاد ال tool هذا ديالو، هاد ال tool هذا ديالو شريت فيه lifetime access. هو جا تيبيع اي حاجة كيحطها كنشريها، اي حاجة كيحطها دابا تنشريها. انت ها هو ال tool، انا دابا مaccédé ليه، سميتو كيرو، هذا ديال جون ريز، تتقاد به les simulations، كيحسب ليك كدا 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 اللعيبة تا والله ما خدام به، ما خدامش ليا هادشي، ما خدامش ليا هاد الكيرو هذا. عرفتي علاش؟ هي لانه ديال جون ريز، وانايا كنت téléchargيت سارق من الاخر، ما نبقاوش نتجاملوها نتزينوها بعض المرات. ما عنديش الدراري، كنت في دواري زيكي ما عنديش. كانت واحد الدورة ديال هاد السيد هذا مول هاد ال tool هذا، هو سميتو جون ريز، واحد من ال top internet marketers surtout في ذاك العهد كانوا حاكمين هادو ال top internet marketers. بحال قلتي كدوي عليا انا دابا في العالم العربي، surtout انت اللي كدورها بالدارجه، في الدارجة ما كاينش شي واحد فوق مني من الاخر نجيك تجي معاك هادي. ماشي الدراري ماشي عياقه، وانما ال fact. ديك الساعة جون ريز هو الاخر، وال content ديالو ماشي فابور. الدورة دايرة 5000 دولار الدراري، منين نجي نجيب انا 5000 دولار؟ ما عنديش، في دواري زيكي باغي نتعلم، لقيت الدورة فابور. حنا دابا حاطينها لك فابور، ما تحتاجش تسرقها، تدخل المفيد تقرا فابور. هو مع هاد الدورة ماشي فابور 5000 دولار. مشيت لل torrent téléchargيتها، دابا تندوي على 2010 2011، البداية ديال 2011، الاخر ديال 2010 والبداية ديال 2011. كاين واحد الدورة سميتها Traffic Secret 2، ال version الثانية، ما déjà téléchargيت ال version الاولى، ال version الثانية كانت الله خارجه، حطها، مشيت téléchargيتها فابور، ما خلصتهاش، ريحت جالس. هادشي اللي كنقول لك انت غادي دير بغيتي تنجح في حياتك، غادي تريح المفيد، تنزل عليه من الاول حتى الاخر، كتشوف كتappliquي، كتشوف كتappliquي. ريحت، شديت ديك الدورة اللي مسروقه من ال torrent، تنتفرج كنappliquي، كنتفرج كنappliquي، كنتفرج كنappliquي، كنتفرج. معلم ما جاش السالي 2011 داير فوق 100 مليون، لان صاي تعلمتي هادشي اللي غادي نعلموك حتى حنا في المفيد. تعلمتي فيسبوك Ads في ذاك العهد، تعلمتي جوجل Ads اللي حتى هو حاطينو لك فابور، تعلمتي هذيك الساعة ما كانش سناب شات، تعلمت جوجل Ads، تعلمت SEO، تعلمت كذا، تعلمت بزاف ديال التويشيات اللي نفعوني، اللي vraiment نفعوني، اللي ما جاش فين تسالي 2011 كنت داير فوق 100 مليون، داير طوموبيله، داير جوج ديال les appartements الضحى، باش بديك الدورة اللي مسروقه. الشباب راه حنا سرقنا السيد، غتبقى تابعني اللعنة ديالو مدى الحياة بالرجوله، لان سرقت ليه المجهود ديالو. ولا جون ريز كيحط الحاجة كنشريها، كيحط الحاجة كنشريها، ما باغيها ما باغيهاش، ما مستعملهاش. هاد كير وحق ربي اللي عنده lifetime access. lifetime access كان في البداية ديال ال tool هذا، النهار ال lancement lançاه بشي 3900 دولار، شريته. اي حاجة كان كيحط شريها، حط كتاب نشريه، حط كذا، لان اصلا الرزق ديالو هو باش هذا الشاب هذا عايش، فهمتي؟ لان داكشي تعلمته منه. وابن بيغن حتى هوايا جبت منه واحد بريندون بيورشارد. بريندون بيورشارد كان دار événement في الميريكان، مشيت وتصورت معاه، لان حتى هو ال cours ديالو جبتو انا من ال torrent. وشكون اخر؟ مشيت l'événement ديالو كان في ClickBank Exchange، مشيت كانوا événement ديالو privé، مشيت كان شحال من cours شريت، وحق ربي اللي شريت شحال من cours الدراري. بحال دابا هاد كيرو هذا ما عندي ما ندير به الدراري، ما عنديش ما ندير به، ما انا شخصيا ما عندي، ولكن اللي عندي ما ندير به هو هاد الساطا شافت هنا الدراري. ملي بقينا كنفكروا واش غادي نخلص انا من جيبي 144 مليون في العام، راه شهور وانا كنخلص. عاد جا ال support ديال ال COD Network بدا تيخلص معايا 5000 دولار، عاد جا ال support ديال YouCan. وواحد الشعور الدراري كتحسوا ملي كتمشي تبدا تدوي مع بنادم في الفلوس، surtout هاد اللعيبة هادي ما عنديش انا معاها. انا الحياة كاملة كنضرب اللعاقه الصحيحة بلا فرع بلا والو. ما تحسسنيش ملي تجي تعطي واحد 5000 دولار، ما تحسسناش حنا تنضربوا العاقه كثيرة بلا صداع بلا والو. ما تجيش ملي نقول لك supporter معنا واحد ال projet، ما تجيش 5000 دولار وتحسسنا ان راه، فهمتي، واحد الشعور الدراري اللي يجعل شي واحد يحتاج شي حاجة شي نهار. داك الشعور، شوف الدراري، حنا دابا راه بالملايين وانت ت supporter projet بالملايين وما جاكش خاطرك يعاونك واحد ب 5000 دولار، لان شعور خايب ديال تكون محتاج فلوس ويجي واحد، فهمتي، كتقول واه وحق ربي لا. واحد النقاش انا الدراري كندوي كنقول شي هضره اللي ما خاصهاش تقال، وحق ربي الا تناقش انا، قلت لها bro بالرجوله اصاحبي، الى هاد الناس خلاونا نحسوا بحال شي عاهرات كيطلبوا الفلوس. قلت لها انت خدام على projet كبير وكنخلصوا، كيجيو ما تيتعاونوا معانا، ما كيضربوش معانا 9 شهور التصوير كدا، كاع اللي طلبنا تيجي تتعاون معانا. ماشي الدراري لهاد الدرجة هادي، وانما المهم كاين هذاك الشعور، ماشي زعما لانهم هما داروا شي حاجه، هذاك الشعور كاين. lancينا المفيد بلاص، جات الفكرة مريحين انا وياه غير شي سيمانه هادي من ورا. قلت ليه bro بالرجوله، الفكرة المهمه، قلت له خاي انس هادي مهمة خصنا نديروها خويا، ال projet راه درناه، الناس راه دخلت تقرا، الناس راه عرفاتو كاين، غادي نسدوه. انا سد الرجوله، تا هو اللي قلت له يقول لي خويا السيمو انت سير انا من وراك. هادي حتى وقليله تلقى بحال هكا، قليله تلقى بحال هكا، قليل بالرجوله. دير تقول لي نتلاوحو نتلاوحو. قلت لها غادي نسدو المفيد، وشنو هو الحل؟ ويمشي بنادم يقرا في يوتيوب، اللي بغى يقرا في يوتيوب الله يسر له، واللي بغى يقرا اللي بغى يقرا في يوتيوب الله يسر له، واللي بغى يقرا في فيسبوك الله يسر له. راه سربوه المحسنين في فيسبوك راه كاين، وراه اللي سربوه في يوتيوب راه كاين، واللي بغى يدخل يقرا في شي بلاصة يقرا واحد شويه. راه صافي هذا المفيد هذا يولف بنادم يمشي يقرا في يوتيوب وتولف بنادم يمشي يقرا في فيسبوك وصافي. هذا المفيد هذا اخويا نبقاو نخلصوا واحد، انا شخصيا نبقى نخلص 144 مليون في العام، بزاف ال bro. وما بغيناش شي sponsor، وما بغيناش شي واحد يفهم علينا، وما بغيناش شي واحد يحسنا شي شعور، وما بغيناش شي واحد كذا. سدينا الدراري المفيد داويا، نعستو نطو لقيتو المفيد سد. سدينا الدراري المفيد، ما بقات حتى شي هضره اخرى في الانترنت من غير المفيد. نهار سدينا المفيد الغد اللي كنوض مع الصباح، خويا السيمو فينا هو المفيد؟ خويا السيمو المفيد. انا الدراري ما باغيش نتجاوب كاع، تن partager storyات، انا كذا، انا هنا، انا كذا، انا طات، انا خارج، انا كذا، المفيد. جيت لتايلاند ضرب الزلزال، المفيد. الدراري راه ضرب الزلزال، الدراري مبروك العيد، خويا السيمو مبروك العيد، كذا كذا، خويا عافاك المفيد. خويا تلقى البنادم جاي يبارك لك العيد وتيسول على المفيد، خويا السيمو كذا كذا كذا، ولكن اخويا السيمو عافاك داك المفيد راه تسد. وتنجاوب الناس، ولا خويا سير قرا في اليوتيوب. تقول لي خويا انا راه واصل 12% اللي كندوي معاك وراه باغي نكمل. دخل تمايا نفس الفيديو كمل. لا لا لا، عندكم نتوما مرتب مزيان وعندي واحد الشعور واعر، عندي 12% طالعه ليا الفوق كنشوفها وتندير 13 14 وباغي نكمل. وايلي تصور الدراري، واحد خونا سرق المفيد حطو في فيسبوك، حطو، تنزل ال lien ديالو كن partagerيه مع الناس. كيصيفط لي بنادم تقول لي خويا السيمو المفيد، تنقول لها هو، تقول لك لا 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 المفيد السير، تقول لها هو الفيسبوك، تدخل تقرا، لا لا انا واصل 36 باغي ندخل نكمل. تما ما تيتحلش ليا الفيديو حتى تنسالي وكذا، وبعض المرات تنبغي نقز وكنعاود الفيديو كامل وكذا، باغي المفيد. ويلي الدراري لصقوا المفيد كثر ما حنا مواليه ما لصقناش في هاد اللصقه هادي، فكرنا نسدوه كاع ونرتاحوا. هنا الدراري بقينا جالسين انا وانس، وانس يوميا الدراري كيجي تيقول لي خويا السيمو هاك ال inbox ديالي فيها المفيد المفيد المفيد. تقول خويا انس راه انا راه 10 المرات الاضعاف ديالك، راه انت كاين هي المفيد، كاين هضره وحده في الانترنت دابا هي المفيد. اتصبر موجه دايزه وبنادم تجي يولف يت adapta على يوتيوب وتجي يولف يت adapta على فيسبوك، وراه وجه وجه كاين في ديك الدورة وغادي يدخل بنادم يقرا وصافي، وراه صافي. المهم الخدمة راه دارت، غيمشيو يقراو في الفابور، واصلا ال formation فابور. اخويا انس واش حنا نبقاو نخلصوا 144 مليون في العام باش بنادم يقرا فابور؟ و at the end تقول لك راه كنربحوا ما كنربحوش، وحنا ما راه دايرينها فابور. الخوت واحد اللعيبة مهمه، كنا دايرين 197 دولار للناس المحترفين، دايرين مفيد للمحترفين، عقلتوا؟ 197 دولار الناس اللي يدخلوا يقرا، الناس اللي يدخل من اي بلاصة يقرا، مثلا يبدا هو محترف، ماشي تجي انت تقول ليه كيفاش يقاد السطور وباغي يدوز direct لسناب شات. كنقسم بالله الدراري لا من نهار حليناه، من نهار حلينا المفيد حتى لديك اللحظة فاش مسحنا، دابا مسحنا ديك ال option، مسحناها ياك. كنقسم بالله الا دخلت منها شي 10 المليون وشويه، ما وصلش 11 مليون، 11 مليون مغربيه، ما بين 10,000 و 11,000. وتصور حنا كنخلصوا 12,000 كل شهر، 12,000 دولار كل شهر. حنا من نهار حلينا المفيد، هذيك ال option اللي المحترفين، دخلت لنا ما بين 10 و 11 مليون من نهار حلينا. ولكن راه حنا كنخلصوا 12 مليون كل شهر، كل شهر خاص 12 مليون كل شهر، وحنا راه هذيك ال option ما دخلتش لنا. صافي، هي فاش فكرنا قلنا العساوي هادشي كامل. شوف، الناس تمشي تقرا في اليوتيوب، وانا هادشي اللي فكرت فيه شخصيا. الناس راه تمشي تقرا في اليوتيوب، الناس تمشي تقرا في فيسبوك. هذا المفيد هذا صافي، راه نفس ال contenu، نفس كلشي، نفس. لقينا بلي بنادم عجبو داك ال système ديال يقرا، تيسالي الفيديو عاد يدوز لل next، تيقرا عاد تيسالي الفيديو عاد يدوز لل next، تيقرا تيسالي. لقينا بلي بنادم مرتبط، ما عرفتش، في ديك المنصة somehow. الله الدراري، انا حتى دابا راه ما عنديش التفسير ديال هاد الظاهره. نفس ال cours صاحبي راه هو في فيسبوك، سير قراه في فيسبوك. هذا هو التفسير ديالي. نفس ال cours راه هو في اليوتيوب، سير قراه. لا، بنادم بغى يقرا. صبر، واحد ال notification طلعت لي في PC. بنادم باغي يقرا في المفيد، المفيد club.com، يدخل المفيد club.com ويريح يقرا. جالسين انا وانس ويقول لي: اخويا السيمو، كاين بزاف ديال بنادم sérieux باغي من غير المفيد، باغي community، forum، يتجمعوا بيناتهم، يدووا بيناتهم مواضيع كذا، نديروا لهم لايفات. الناس باغيين اللايفات، نديروا لهم live كل سيمانه، live معاك نتايا، live معايا انايا، و live نجيبوا فيه شي واحد من صحابنا كذا. قلت له: bro، بالرجوله، ما بالرجوله، انا نجيك من الاخر، انا بان لي المفيد نسدوه. bro، 144 مليون في العام بزاف. راه دابا راه كملت عام ديال الخلاص، راه 144 مليون، بلا داكشي اللي خلصات السعودي نتورك بشي شهور، وبلا داكشي اللي خلصات سميتو. راه 144 مليون تخلصات الصد، 144 مليون تخلصات. المدخول 10 المليون ديال دوك اللي سميتو، حسبوا ال zéro. يعني ال bro ما يمكنش، يعني العام الجاي خصنا نخلصوا 144 مليون اخرى كدا. قال لك اجي نلونسيو غير كذا تشوف. قلت له راه المشكلة هي لا لونسينا هذا المفيد plus ولا بنادم تونجاجا معاك، ما يمكنش تسد. دابا انت بغيتي نحلو، ملي غادي نحلو ما يمكنش تسدو. I respect على الفكرة ديالو. حلينا الدراري، دابا خالصة الفاكتوره ديال هاد الشيء تاع المفيد plus، كيخلص الفاكتوره ديال سميتو. الدراري، عليها خصنا نشكروا الناس كامل، الاعضاء ديال المفيد plus، لانهم راه هما اللي كيخلصوا الناس باش يقراو. دابا حنا الدراري هزينا يدينا على ال projet وحق الرب، وبلا ما يحسسنا شي واحد راه داير معنا المزيان وكذا، لان بالرجوله الدراري، مع الدراري انا تندوي، ولكن راه خليني بلا ما ندوي، لان الدراري الا دويت نهار اللي غادي ندوي مشكل. الدراري، فهمتي، راه شوف انت شحال خاسر على ال projet، وتخسر 144 مليون في العام من جيبك، وشي شي واحد بغى يعاونك ب2 ريال ويتفلسف عليك. على الدراري صعب الرجوله، ملي درنا المفيد plus، المفيد plus مخلص على الناس كاملين يقراو فابور. ودابا حتى كاع يدوبل كاع ال volume، يصيفطوا لنا فاكتوره ديال 20 مليون. تصور الدراري، واحد الوقيته كنسدوا ال account ديال الناس اللي ما لوغاش مثلا شهر، 45 يوم، كنسدوا les comptes. علاش كنسدوا les comptes في نظر؟ هي باش الفاكتوره تجي قل. كان بزاف ديال المتاعب. دابا الناس تاع المفيد plus راه تيسيبورتيو ال projet ديال المفيد، المفيد plus كيسيبورتي ال projet تاع المفيد، والناس كلشي اللي بغى يدخل يقرا فابور مرحبا به وكلشي. غادي نعاود الشباب نوريها سميتو، غادي ندوي على واحد الموضوع حتى هو مهم، وغادي نساليو هذا ال live هذا. ولكن كاين ما يتقال. دابا هادي غير انت الشباب، صبر ندير كيما قلت الشباب. no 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 no، صبر. غادي تجي هنايا، كاينه الدروس. دابا راه عند الدروس، ها هي راه هنا. كما قلت الشباب، هنا ممكن تقرا فابور. غادي تجي لل compte ديالك، تقرا، تكليكي على الدروس، غادي تلقى هنايا المفيد والمفيد plus، ولا راه ممكن تدخليه من هنايا، تكليكي على هذا المفيد زائد، راه نفسها سميتو. ها هي المفيد باقا 0 دولار، اي واحد تيدخل يقرا. شوف شوف، ها نفس الدروس. اصلا هذا ما فيهش الدروس، الدروس كاملة هنايا. شتي هذا تيقرا معاك هنا، ما كاين حتى شي فرق بينك وبينه. الفرق بينك وبينه الوحيد هو community. هاد community هادي راني كليكيت عليها هنايا، هما مكونيكتيين، ها هما الاعضاء اللي مكونيكتيين دابا كاينين اونلاين، وها هما اللي داخلين دابا تيقراو. ماشي داخلين تيقراو، لا، هذوك بوحدهم، هادو داخلين لل community. ها انت عندك ال catégorie، عندك التجارة الالكترونيه، عندك المفيد. انا كنبارطاجيو اي خبار، بحال البارح كتبنا انا كاين live كذا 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 باش يدخلوا live. وهنا صافي، دابا ال live سالينا البارح. كل سيمانه كاين live. هنا درنا اعاده المشاهده، يدخل الواحد يتفرج من هنايا. كاين عندك catégorie ديال التجارة الالكترونيه، التسويق الرقمي، تطوير الذات، الصحة والطاقه، العلاقات، التعارف باش تعرفوا بيناتهم، قصص النجاح، فرص التعاون. هنايا تيدوو هنا المواضيع، تتلقى المواضيع وتلقى مثلا بحال كليكيت قبيلة الدراري على قصص النجاح، كتلقى له واحد تيبارطاجي قصص النجاح ديالو، بحال هذا عبد الله، شكر ليه، 21 ساعة هادي شارك قصة النجاح ديالو، شارك ال numbers اللي دار، شارك داكشي اللي دار، inspire الناس. 18 like، 4 up، 11 commentaire، الناس تتشكرو كدا. الشكر لخويا اللي تحت منه الياس، حتى هو شارك سميتو ديالو تا. المهم صبر صبر، نقول هاد الجمله، خصني نرد الكاميرا. المهم الدراري، خوك مصدوم، خوك مصدوم. عرفت واحد التفاعل، والله تتصدمنا اصاحبي. عرفتي بنادم sérieux جا تجمع في المفيد Plus، با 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 با. كتلقى شي واحد تيشارك شي مشكل، كيجيو كيعطيوه حلول. دابا by the way، عاد تندوو مع شي صحابنا اللي تا هما واصلين في ال e-commerce، تندوو معاهم باش يدخلوا يعاونونا، لان بزاف الدراري واصلين في ال e-commerce. كنقول لهم الدراري، شحال نخلصوكم مقابل تعطيونا ساعة في النهار؟ كاين اللي كيقول لك ساعة بزاف، تنقول له ساعه، نص ساعة في النهار، تجي تعاون حتى نتايا، تعاون معنا الادارة ديال ال community. دابا كنيغوسيو معاهم انا وانس باش نجيبو، وهذا الشيء بلا الدراري اللي déjà كاينين، اللي راه الدراري. خوك مصدوم. هادشي ما خاصناش كاع نسبوا الراس، هادشي كامل ما خاصنيش نسبوا الراس، هادي مجهودات ديال هاد الناس هادو. عرفتي تيعاونوا بعضياتهم كدا، بنادم sérieux شابك. انا ما تخايلتش غادي يطرا هادشي اللي طرا هنايا. عرفتي ال community شابكه، ال community شابكه ديال بصح. الدراري، ندوزو لواحد اللعيبات اللي مهمين تا هما، بغيت نقول لهم في هذا ال live هذا. ال e-commerce، ال e-commerce، بزاف الناس باغا تبدا ال e-commerce، بزاف ديال الناس عاجبها ال e-commerce. اللي بغيت نقول لك هو ال e-commerce ديال شحال هادي راه سالا رسميا. رسميا انا نقول لك ال e-commerce ديال شحال هادي راه سالا. ال e-commerce ديال النقله، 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 ومن نقله انتقاله، وداك الشيء سالا. مزيان انت معاك هاد المعلومة هادي. l'e-commerce اللي خدام دابا، غتبدا في le début غادي دير نقاله باش تتعلم تنقل كدا، غادي يبداو يبانوا لك les résultats، تبدا تجيب مبيعات، تبدا تدخل شوية الفلوس. دير الملايين ولا الملاير بالنقله، لا، ما كايناش. كان ممكن ديرها غير عامين هادي، كان ممكن دير بالنقله، النقلة تصنع بها العجب. دابا النقلة سالات رسميا، كان ماشي سالات شي 6 شهور هادي. غير هاد العبد هذا تتاكد ان اخر نقال ما يمشيش بعيد، عاد تيقول لك هاد الهضرة هادي. اخر نقال ما هادشي مشى الدراري بعيد، اخر نقال، فهمتي؟ تاكد ان اخر نقال ما هادشي يمشي بعيد. دابا النقلة الدراري ما خداماش. النقلة زوينه، غتبدا تعلم ال e-commerce في المفيد، تنقولوا لك نقل، ما في الاول ما تصنعش الرويضه، ولكن باش تتعلم اجي خليها عندك باش تتعلم. une fois غادي تبدا تتعلم، يبانوا لك مبيعات، تبدا تجيب مبيعات، يبان لك الديليفري، فلوس كتدخل، غدير منه فليسات، فلوس. لا، غادي النقله. ولكن دابا اللي ولا خدام هو انت تشوف produit، ولكن هادشي مورا ما تتعلم. هادي ركز عليها مزيان، ما تحاولش تمشى قبل ما تحبو، هادي مهمه. على حقاش دابا كاين اللي يسمع هضرت تقول اه انا غادي نمشي نبدا من الليل. لا، ما عمرك ما غادي تمشى قبل ما غادي تحبو. غادي خاصك تحبو، تحبو هي خاصك تمشي تشوف الناس كيفاش خدامين، دير copier coller، تعلم، تفهم، عاد تبدا تدخل المبيعات، واحد خمسة المبيعات في النهار، 10 المبيعات في النهار، عاد تجي الهضرة صالحه لك، عاد كيفاش دير الفلوس. لان في الاول عاد كيفاش تجري، في الاول تعلم تحبو، تعلم تمشى، وعاد من وراها نوريك انا كيفاش تجري. ما تقولش ليا هو قول لي نجري، هاد الهضرة اللي تسمع ما صالحاش ليك. خاص تتعلم ال e-commerce من الاول حتى الاخر، وتبدا copier coller، وتبدا كذا كذا كذا، وتبدا تشوف ما تكوبي وتفهم، وتبدا دير واحد شوية المبيعات، وتبدا دير شوية الفلوس، عاد هادشي صالح ليك. من وراها غتبدا دوز انت ولا انت تبدا انت تجيب ال produit، انت غادي تبدا تجيب produit. produit هو الا دخلتي دابا واحد 688.com، site chinois، 99% ديال les produits اللي تما ما عمر جاو للعالم، نقولوا 95%، يعني الاغلبية ديال les produits ما عمر بانوا في شي market، سواء كندوي على ال market ديال الخليج، سواء l'Afrique، سواء l'Europe، سواء العالم. العالم باقي 99% ديال les produits اللي تما باقي ما دازوش للعالم. وملي كتشد produit جديد الخوت، كتقاد ال créatif، يعني على ال futur ديال من ال futur ديال، ولكن في الاول اثنين تعلمتي ال créatif، تعلمتيها بالنقله، ما تحاولش تنقز please. ديك المرحلة تاع المفيد وديال تنقالت، في الاول خصك تكون نقال. وهاد الجملة هادي كان قالها ماشي جورج واسوف، كان قالها واحد المغني مشات ليا. جورج واسوف هذاك هو كدا، واحد تينقل منه. المهم واحد المغني كان تيدير الصوت تاع جورج واسوف، و après دار الصوت ديالو. قال لي انت هي نقال، انت اصلا البداية ديالك، واخا تفوقتي وليتي مشهور، انت راه البداية ديالك كنتي نقال ديال جورج واسوف. قال لهم لا، اي واحد في البداية ديال ال domaine خصو ينقل، ومن بعد هذيك كت ديالو. وهذا الشيء الخوت هو اللي كاين في كاع المجالات. هذا الغناء، وانا respect that guy، واخا عاد تيدير نسيت سميتو، واخا حشومه نسى سميتو، هو من دوك المغنيين التاريخيين كدا. كون كنت طالق غير les commentaires كانوا غادي يكتبوا سميتو. جورج واسوف هو كان هو تا هو تبارك الله جا في البدايه، كان الصوت ديالو هربان على جورج واسوف، ولكن في البداية كان تيغني بال style تاع جورج واسوف. عاد من بعد، في البداية خصك تبدا نقال خذ، هادي مهمه، في البداية خصك تبدا نقال حتى تتعلم تقاد créatif. اشنا هي créatif؟ ال hook كذا، طان طان طان، ال call to action، تفهم. دابا جات المرحلة ديال نمشي نقاد ديالي. une fois تولي تقاد ديالك الشباب، اولا غادي تبيع، ثانيا المنافسة ما كايناش، ثالثا ال CPM طايح. ال CPM دابا المشكلة اللي طاريه في كاع les plateformes هو انت ملي كتجي كتطلق ads في فيسبوك ولا اي plateforme اخرى، دابا انت ملي كتطلق ad ديال هذا ال produit، تخيلوا اي حاجه، تخيل دابا هذا نظارات، تخيل اي حاجه، ملي كتطلق هذا تيجي واحد اخر تيطلقوا، واحد اخر كيطلقوا، واحد اخر تيطلقوا، واحد اخر تيطلقوا، واحد اخر تيطلقوا، كيجمعكم فيسبوك كاملين وتيدوزكم لل real time bidding بيناتكم، تتقاتلوا بيناتكم باش واحد يطلع. يعني ال CPM بدل ما تيكون دولار تولي 2 دولار، تولي 3 دولار، 4 دولار، 5 دولار، 6 دولار، 7 دولار، 8 دولار، وبوحدكم كطحنوا بيناتكم، كتطلعوا على راسكم السوق، كيولي كيجيكم ال lead غالي، كتولي تجيكم المبيعه غاليه. الا بغيتي تخرج من هذا الصراع، صراع الجبابرة اللي كيطاحنوا بعضياتهم، انت ما خاصش تجيب هذا ال produit. هذا ال produit شنو كيدير؟ تخيلوا ماكينة حلاقه، فيسبوك عارف باللي هاد الماكينة الحلاقة زرقاء كذا كذا، كيجمعكم كاملين في catégorie وحده. ولكن انت الا مشيتي جبتي ماكينة الحلاقة الحمراء ودرتي فيديو مختلف كليا، ما معاهمش، انت في المنافسه، انت بوحدك. ولكن شنو غادي يطرا؟ هو الخوت النقالة راه worldwide، ثقافة وحده، كما كيعلمها لك المفيد، كما كيتعلموها في الهند، كما كيتعلموها في الشينوا، كما كيتعلموها في الدورات ديال ال dropshipping في ميريكان، كما النقلة مدرسه. انت ملي غادي تجيب هذا ال produit هذا، بعد شهر، شهر ونص، maximum شهرين، اجي يلحقوا عليك امه ديال الناس، اجي كوبيو داك ال produit. مصيبه. هنا كيبدا تسمع ال e-commerce كذا، كنت غادي مزيان، تقهرنا، عيينا، كيكوبيونا، كينقلونا. و surtout اللي عاش ال e-commerce القديم، كان واحد ال e-commerce القديم كان كيجيب واحد هذا كان كيحلب فيه عام، عام ونص، عامين. كاين اللي كان ولف produit كيحلب فيه عامين، كيحلب في نفس ال produit، اللي دابا ما بقاتش، لان النقالة ولاو كتار. عندك غير سكوله المفيد راه طلعت امه ديال النقاله، السكوله تاع الهنود امه ديال النقاله، السكوله تاع امريكان ديال ال dropshipping كتطلع امه تاع النقاله، اي school كتطلع امه ديال النقاله. يعني هذا ما بقاش مرتاح، ولكن هذا عنده الحل. هادشي اللي كنقول لك، ال futur ديال اللي كيعرف يقاد créatif، دير لهم ماكينة الحلاقة الحمراء شي style اخر، غتبيع به شهر ونص، بدل عاوتاني، لان تيبداو ينقلوا منك هما. الله، غادي يبداو يتيستيو، ما كيأثروش عليك في مرحلة ال test، كيأثروا عليك في مرحلة كيجيبوا حتى هما stock وكيبداو يبيعوا. une fois كيبداو يبيعوا، تيبدا تيكثر الضغط وال CPM كيطلع وتيبدا يجيك ال lead غالي. ونقول لك ما اسوء من هذا الشيء، يبداو يطيحوا عليك الثمن، لان انت تخدم كتقاد، انت معايا team كتقاد ال créatif، كتصرف على ال créatif، هما كيكوبيوها. انت كتبيع ب 199، هما بغاو يبيعوها ب 149. انت باغي تبيع ب 299، هما بغاو يبيعوها ب 199. غادي يكون عندهم delivered احسن منك، وغادي ينزلوا لك ال delivered، وغادي ينزلوا لك ال confirmed، وغادي يهرسوك، وغادي يشرشموك. وهذا الشيء هو هادشي ما كاينش باقي. هاد المواضيع، هذا الموضوع هذا كاين جوج الناس كيدويو فيه، انا ويحيى. ما كاين حتى شي واحد عنده شي data كتسمح ليه يدوي في هذا الموضوع هذا. كاين انا ويحيى اللي شفنا شي حوايج اللي خطيره. شفنا الدراري top seller كيدير 80 K كينزل ل 20 K وشفناه كيبكي، وشفنا top seller كيدير 150 K شفناه نزل ل 80 K وتيبكي. شي حوايج شفناهم الدراري، نقدروا حنا الوحيدين ندوي عليهم، ولكن عندنا الحل. كنتي كتشد هذا كتحلف فيه عام ونص، ما بقاش صالح. كنتي كخدام في ماكينة الحلاقة خدام فيها، هادشي هاد الحوار صالح لك حتى انت. يا الله بادي دوز 100 حبه اخرى، بعتيها، ساليتيها في شهر ونص، تعطلتي، ما خاصش تعاود تجيبها هي، لان ديك اللحظة فاش باغي تجيبها امه ديال الناس راه معاك البال حتى هي باغا تجيبها. دوز produit اخر، ماكينة الحلاقة زرقاء كدا، الشكل ديالها واحد اخر، قالت لها créative اخرى. ضرب شهر ونص خاصك تبدل، شهرين max، شهرين خاص الدراري دير واحد deadline. انا تنقول لك الاخر تاع ال e-commerce، deadline شهرين خاص تفوت. يقدر يجي شي واحد يقول لي دابا لا خويا، انا راه 4 شهور و6 شهور السادس عاد لحقت عليا الموجه. bro، ما تندوش على الاستثناءات، خذ النظرية العامه، خذ النظرية العامه، لان راه انا top seller صحابي واللي خدامين معانا واللي خدامين في اسواق اخرى واللي خدامين في العالم كامل وال dropshippers كلشي تيروا لي هاد السيد هذا وتيجيو تيشاركوا معايا ال data. من غير ال data اللي عندي عليها access كنشوفها والحجم ديال ال data اللي عندي عليها l'accès. الدراري، دابا كاين واحد السيد تيجي اللي هو الصديق ديالي يجي حياتي يقول لك هذه القضية كنحترموا عليها، هو اللي عنده ال most access ديال ال data، كيشوف اشنو طاري في السوق. كاين واحد اللي هو انايا عندي more access على ال data. علاش؟ لان انا عندي ال data ديال السعودي نتورك كاملة وعندي ال data ديال يوكان كامله، يعني عندي واحد اك. وعلما الدراري يجي حيا شحال من مرة تنبغيو ناناليزيو شي حاجه، كندخلوا لل data ديال يوكان، فهمتي؟ ناناليزيو، ماشي ندخلوا شوفوا نمره التليفون كذا، شكون كذا، شكون في الدولة هادي، شكون في لبنان اللي كذا كذا، شنو هما les top categories تاع ال produits اللي كيتباعوا في العالم، شنو كذا بحال هكا. ماشي ال data هي سميتو، لا، ال data فاهم باش نفهم السوق، نفهم ال behavior، نفهم كذا، نفهم ال sellers، واش ال seller كاملين في ديك الدولة كيكسيريو، كاملين كيكسيريو ولا بعضهم اللي تيكسيريو اكثر من الاخرين. يعني راه بان شي حاجة هذيك، مثلا تجي شي فترة شي دولة كتبان لك كتكسيري، هذيك الدولة واش البعض طاح على شي truc ولا كلشي طاح على شي truc، ولا فيسبوك هو اللي دافع الموجه، ولا سناب شات دافع الموجه، ولا تيك توك دافع الموجه. يعني تندوي معاك انايا، ما كندويش لك على الاستثناء. خويا، انا راه الموجه كدا، انا المشاكل والمنافسات تدوز 6 شهور، 4 شهور، انت استثناء. خلينا حنا ندوي عامه. عامه، النصيحة اللي نعطي لاي واحد، شهرين دوز حاجة اخرى، next. المعلم الخوت اللي غادي يحكمها في ال e-commerce، اللي غادي يدير الملاير الملاير، اللي غادي يقاد ال créatif، اللي les marketeurs غادي يقاد créatif نقيه، ما يجوش الاخرين فين غادي يبداو يكوبيو ويتيستيو، ما ياثروش عليه. ولكن ملي غادي يبداو يكوبيو، غادي يلقاو رحال produit اخر داز، next. ملي غادي يجيو يجيبو حتى هما stock يبغيو يبيعوا، راه بالضربه هو وداز لحاجة اخرى. نعطيك مثال، شكون هو اللي بدا ال ginger oil؟ الشينوي بدا معانا، وبدا معانا واحد صاحبنا مغربي مع الشينوي، هادو بجوج، والمغربي اللي بدا عايش في الشينوا. هادو بداو ال ginger oil، بداو الموجه، ضربوا منها ملاير، كنقسم بالله الا ضربوا منها الملاير. شتي ال ginger oil اللي مات، مات دابا، انا نقول لك produit مات، تحرتك تقتل، تجي فيه المبيعات، غادي تجي للديليفرات تلقاه ميت، وغادي تجي لل confirmation تلقاه ميت، والديليفري خلاص، وغادي تبدا تبكي: انا هاد الديليفري وانا هاد الديليفري. لا، ماشي الديليفري، انا produit تيهتك العراض ديالو. سمحوا لي على هاد المصطلحات هادو، عندنا صريح. ginger oil، ginger oil اللي بدا الموجه ضرب فيها الملاير، والعشير المغربي ضرب فيها الملاير، ضربوا الملاير. عاد بنادم شافهم، مشاو الدراري بداو الموجه اخرى، بداو موجه اخرى، والدراري كاين اللي باقي شاد نفس سميتو، تيجي معطال تيبغي يركب الموجه، غادي دير فلوس ولكن ما تجيش دير الفلوس. تندوي على باغي دير الملاير، باغي دير ال e-commerce هو الحياة ديالك باش تكون مرتاح، تختار هاد ال carrière هادي. من هنا تقول لك واش مسلكاني ولا مسلكانيش. انت تقاد ال créatif، انت تبدا الموجه، les produits عطاهم الله، ال produit هو اللي ما كاينش فيه دابا المشكل في العالم. ال produit المصدر ديالو هو الشينوا. دخل لواحد 688.com وتبقى تسكرولي، c'est mieux من التليفون ديالك ماشي من ال PC. هذه هي الحاجة الوحيدة اللي غادي نقول لك ديرها من التليفون ديالك. اي خدمة اخرى خاصك ديرها من ال PC. هذه هي الخدمة اللي تنقول لك انا كنديرها من سميتو، كنحل واحد 688 باش نعرف اش طاري في ال market، وكنبقى نسكرولي، وكنتاسف اني سنيت واحد ال contrat ديال ممنوع ندير ال e-commerce. الخوت، ممنوع. انا شخصيا، انا يجي يا راقي سميتو ال partners الاخرين، ممنوع نديروا ال e-commerce. وسنينا ان في حاله حصلت كندير ال e-commerce، ولا يجي حيا حصل كيدير ال e-commerce، ولا راقي حصل، المهم الدراري ال partners، اش كيطرا؟ هذاك خونا اللي حصل كيدير ال e-commerce وتثبت انه كيدير ال e-commerce، كيتحيدوا ليه الاسهم ديالو، كيتفرقوا على باقي الشركاء. عرفتي الخوت، باش ندير Be Motivated لونسي للبيع ويسنيو لي الشركاء كاملين، عامين وما فاقصيني، عامين. Be Motivated راه ما عنديش الحق ندير l'e-commerce كامل. Be Motivated عامين الخوت وانا مزاو، وهذا produit ديال ال motivation، هذا produit caffeine pills، حبات الكافيين. ما عمر شي واحد في تاريخ YouCan داز كيبيع caffeine pills. صبار نفيريفيو. لا، كاين واحد تيبيع produit الطاقه، الطاقة ماشي caffeine pills. ما كاينش حتى شي نقطة اللقاء بينه وبينه. تسنى كدا، واخا تبان نسنيو ليك، واخا عامين. الخوت، انا نعطيكم الدليل. الحلقة اللي صورت انا و نوفل المقاول كنا دوينا على Be Motivated وكنت حاطه فوق الطبله. امتى بدا يتباع؟ بعد عام ونص. بعد عام ونص عاد لونسينا البيع. علاش؟ ما من حقيش نبيع هاد الدراري. غادي تحيدوا لي الاسهم ديالو، غادي تفرقوا على باقي الشركاء. ممنوع علينا نديروا ال e-commerce، ممنوع علينا بزز باش سناو ليا على Be Motivated، بزز باش سناو ليا كاملين، استثناء لهذا السيد ان من حقه يبيع داك ال produit ديال Be Motivated اللي مسجل عند وزارة الصحة تحت رقم كذا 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 كذا، التابع للشركة كذا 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 كذا، وما من حقوش يبيع حتى شي produit اخر. دابا الخوت، عندي واحد ال testosterone booster. هاد ال testosterone booster باغي نبيعو، عام ونص كيتسنى باقي. وما وصلت لواحد الدرجة ديال الدراري كنقول ما يجيش يسنيو ليا. قال لك خويا سني عليك على Be Motivated، راك بلبلتي هكذا، راه مزيان، الامور غاده. وما تعيقش وما تعيقش على هاد الدراري. كيبان لك ها هو منين انت تنقول testosterone booster، testosterone booster من شحال هادي، من 2024. واش طلقناه للبيع؟ ما طلقناش، باقي ما سناوش ليا هاد الدراري، باقي ما سناوش ليا. وهذا الشيء كنعيشو انا يوميا يوميا. خوك تنجي تنقول الصاد بروج ولا ال e-commerce فيه ميت. شنو كنحل؟ واحد 6 8 8 وكنبقى كنسكرولي قبل ما الناس تنسكرو، تنقول ولا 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 هذا ال produit هذا ناري ندخلو للخليج، نبلبل ما نبلبل العاقه، نبدا نطبعها. ولكن شوف ما كيبردش الجو فين كتشوفوا. ما عندي ما ندير، ما عندي ما ندير الدراري. ان ملي درنا COD Network plus YouCan plus كذا، سينا بزاف ديال منهم non-disclosure agreement، ومنهم agreement اخرين ديال عدم المنافسه، ومنهم agreement اخرين اللي بيناتنا ديال في حاله كذا كذا كذا، في حاله كذا كذا كذا، في حاله شي واحد تلقى انه كيزاول هاد المهن، ماشي هي ال e-commerce، fulfillment confirmation. ما حقيش نمشي مع. شحال من مرة كيجي شي واحد تيقول لي اخويا السيمو بغيتك تدخل معايا في واحد ال projet ديال ال confirmation في الدولة الفلانية كدا، ما تجي دير والو، قول لهم غير كذا تا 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 service تاع ال confirmation في المغرب، وغادي تحسب اللعاقه ونقسمو انا وياك. انت راه غادي تدوي على service ال confirmation في المغرب، غادي تكب بنادم وتبدا نطبعوا اللعاقه، داكشي اللي دخلت نقسمو انا وياك. كنقول والله اخويا ما كرهتش، ولكن راه ما يمكنش، عندي التزامات، فهمتي؟ هادشي علاش كنقول لك الدراري باللي راه انت عندك واحد l'opportunité تدخل واحد 6 8 تبدا تسكرولي، من حقك تخدم على اي produit. انا ما من حقيش، انا من حقي ندير لك المفيد، نعاونك، اي حاجه، اي حاجة خاصك ممكن نديرها لك. ال COD Network دايرينها حنا، ال COD Network و YouCan. YouCan متى كتربح معاك؟ كنربحوا معاك 0.25% من ال chiffre اللي كدير. يعني انت خصك تدخل الفلوس باش ناخذوا حنا واحد 0.25. ونقول لك الدراري هذه المعلومة هذه كنقسم بالله، هادي الدراري حتى هي صادمه، هادي صادمه، هادي صادمه، هادي الاخر، هادي stage الاخر. كنقسم لك بالله YouCan اما عمرها عطاتني دولار واحد، اما عمري دخلت دولار واحد، دولار واحد من YouCan. كتدخل زبالة الفلوس شهريا، كتدخل زبالة الفلوس، كنقسم لك بالله، وانا اللي عندي اكبر نسبه فيها. الدراري بقى في ال live، بقى 2 دقائق غادي تسالي، بقى 2 دقائق غادي تسالي. نعاودو الدراري live اخر. المهم الدراري غادي تقطع ال live، غادي نعاودو live اخر، تعاودو تدخلوا. كنقسم لك، المهم انت معاك هاد اللعيبة ديال الاخرى، كنقسم لك بالله الدراري YouCan ما عمر دخلتني 10 دراهم، 10 دراهم منها ما عمر دخلتني. راه اغلبية ديال داكشي كيمشي في موظفين وكيمشي، راه انا مخدم امه ديال الناس. كنقسم بالله اما عجيبة الهضره، ما نقدرش نقول على ال COD Network. ال COD Network واحد الشركة اللي profitable، شركة ال finance، حنا اصلا حاطين فيها فلوس كثيره، كنفينونسيو الناس، كنفينونسيو ال sellers، ال sellers كيضربوا العاقات، تدخلنا حتى حنا اللعاقه من الاخر. YouCan كنقسم لك بالله الدراري من 2020 لدابا وحق ربي لا 10 دراهم والله ما عمري دخلت. علاش؟ بدا تيقول خويا كدا كدا كدا، YouCan تضربوا العاقه، انا العاقه صاحبي راه العبد هذا ما عمر دخل 10 دراهم. ولكن شحال دخل ب YouCan؟ العام اللي فايت داز في YouCan مليار دولار اللي هي 1000 مليار مغربيه. شكون دا؟ دا الدراري اللي خدموا ال e-commerce. و YouCan دات منا 0.25، وانا كنقسم بالله ما وصلني منها. كنقسم بالله لا يجعلني نعيش حتى الغدا، لا يكمل عليا ولا على عائلتي. كنقسم بالله ما عمر YouCan درهم درهم. علاش 10 درهم؟ علاش دولار؟ درهم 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 واحد، درهم واحد. شتي لا يومنا هذا، في هذه اللحظة هادي كندوي حنا دابا 13 افريل. كنقسم بالله الا يوكان من نهار بدات والله ما خديت منها درهم ولا شفت منها درهم. كضرب زبالة الفلوس، العاقه كتمشي موظفين وسيرفورات وداكشي ديال les attaques اللي كان داز علينا و les tools اللي شرينا باش نكوفريو les attaques وكذا. كنقسم بالله درهم درهم. الدراري ندخلوا ال live دابا، تجيوك في ال live بعد 15 ثانيه. عاودوا ردوا هاد اللعيبة هادي ديال كيزدوا live بعد ساعه. ما كانش كيصحابني ولا يقدر انا معاهم كنت كندير اللايفات نزلوا لي اللايفات لساعه، ولكن الدراري هو تبقى 5 ثواني ديال تسد ال live. لونسيو live اخر، نشوفكم بعدا. سميتو هادي. نطلق واحد اللعيبة هنا كتفيريفي ليا في ال PC، ها هو حدايا ال PC، باش نفيريفي واش الصوت خدام ولا ما خدامش، باش نحيد انا هاد اللعيبة هادي ديال في اللايفات الصوت كاين ما كاينش. تضربي على ال bouton ديالك في الجنب ولا شي لعيبة ولا كذا تلقاو الصوت خدام. اجي الشباب نديرو pause les commentaires، turn off commenting. اجي المهم الشباب، هاد النقطة هادي مهمه. يوكان كنقسم بالله الى من نهار بدات من 2020 لونسيناها الدراري. اجي اجي اجي، عرفتي يوكان شحال صرفت عليها؟ يوكان عرفتي شحال صرفت عليها؟ 2016، 2017، 2018، 2019، كنصرف عليها 20000 دولار كل شهر، 20000 دولار كل شهر تيحط هاد العبده. اليومين هذا وحق ربي ما دخلت من يوكان درهم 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 درهم. ماشي انا، وكنقسم لك بالله راه كيدوزو لشركة اخرى. كنقسم لك بالله باي طريقه ما دخلش ليا درهم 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 من شي طريقه ما في يوكان. كتدخل الزبابل الفلوس كل شهر، وحق الرب كتمشي كاملة موظفين وسيرفورات وكذا وزيد سكيلي وزيد دير وبزاف تروينات. الدراري راه انا ما جيتش وقلت واحد الوقيته باغي نولي المدير تاع يوكان وكذا، فهمتي؟ وقال لي please خلي واحد ال period of time تنشوفو تنديرو كذا، بلاش دوك الانقلابات وكذا، وخلي الامور تمشي كذا. ماشي شاد الدراري ودرت ديك غوت، راه ما غوتش الدراري، لان بلي بزاف الامور ماشي هي يعني فهمتي؟ قال لك وخلينا نساليو الولاية ديالنا، خلينا كذا، خلينا. انا قلت للدراري حتى انا نتكالما، okay، خلينا نشوف، خلي period of time. اما الدراري راه بالرجوله راه كنقسم بالله لا 2017، 2018، 2019، هذا العبد هذا تيخلص 20 K كل شهر، 20 K كل شهر، 20 K كل شهر باش كنبنيو يوكان من 2000. عشان انا نقول لك نلونسيو حنايا ونبدا معاك، انا من 2016 وانا كنصرف لدابا الى يومنا هذا، وحق الرب كنقسم بالله هذا العبد هذا ما دخلش من يوكان درهم واحد. العام الفايت يوكان داز منها مليار دولار، ما يفوق مليار واحد فاصلة شي حاجة مليار دولار، اللي هي 1000 مليار مغربيه. هاد ال1000 مليار مغربية شكون اللي دارها؟ داروها ال seller ماشي انايا. يوكان خدات فيها 0.25. ماشي كلشي كيخلص، كاين اللي كتوصلو facture ما تيخلصش، كاين اللي كدا كيكون تسد ليه ال ads تيبقى حاصل ما تيوصلش لديك 25 دولار باش يخلص، كاين كدا اللي هي 0.14. انا نقول لك شي data كاع اللي ما يبغيش يعطيها لك حتى شي واحد ما عطاها لك. 0.14 هي اللي كتخلص، 0.14 هي اللي تخلصات من هذاك المبلغ كامل، 0.14 هي اللي شدات. تقول لي راه زبالة الفلوس، ولكن راه دخلوا الناس. راه عليها تجي شي واحد تيقول لي كديروا الفلوس. bro انا ما درتش الفلوس، انا يوكان مدخله ليا 0 دولار، درهم درهم. انا دخلت منها درهم الله يجعلني ما نكملش اليوم، الله يجعل عائلتي تفرتك، الله يجعل اي حاجه، اي حاجة خايبه، اي مصيبة خايبة في هذا العالم بغيتها تطرا. الا خديت انا درهم، درهم واحد من YouCan، فهمتيني؟ يعني ما خديتش، يعني راه الناس اللي كتضرب اللعاقه. و plus YouCan كيفاش كتربح اصلا؟ انا ما كنتش ندخل فيها، كون هي projet هاكا، ديك اللعبة ديال ارا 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 بعدا عاد هاك. لا، YouCan كتقول لك هاك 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 هاك، تبدا تضرب اللعاقه، تبدا تضرب اللعاقه. هي فكرة ديالي في الاصل، وانا اللي عندي اكبر نسبه ديال الاسهم فيها، by the way. هاد اللعيبات ما تنبغيش الدراري ندوي فيهم، لان بعض المرات شنو ملي كتجي هادي اول مرة غادي نقولها: اكبر واحد عنده نسبه تاع الاسهم في السعودي Network هو هاد العبد هذا، اكبر واحد عنده نسبه تاع الاسهم في YouCan هو هاد العبد هذا. اول مرة غادي نقولها. YouCan كنت قلتها في واحد ال post، ولكن اول مرة غادي نقولها على السعودي Network، اكبر نسبه الاسهم كاينه عند هاد العبد هذا. ولكن حنا كمغاربه ما كتبغيش تدوي. ما شوف، اصلا في المغرب ديما حاول تمشي جنب الحيط، فهمتي؟ المغربي اصلا ما حاملكش، وبلا ما تجي تقول لي انا كذا كذا، انا كذا. انا شحال من مرة تيجيني شي واحد: انت ريح، انت راك هي ممثل، انت راه مالك والو في القصه، انت راه غير كارين كتمثل لهم. تنفرح، بالعكس كنفرح هاد الدراري، كنفرح. ما كنبغيش نقول هاد اللقطة ديال انا اول مرة غادي نقولها، انا هو اكبر shareholder. لا، ما عندك، لا خلي هذاك خونا، اصلا هذاك خونا ما فادش راسو، ما فادكش، خليه فرحان، خليه سعيد. بالعكس، هو فرحان ان انا هي قرد جالس في الحلقة كنغوت وتنمثل، هو مفرحاه، انا معاه. واش سيدي انت فرحان بركه، انا بالنسبة لي انا ربحت الماتش. الا كنتي انت فرحان، خونا اللي بحال هكا فرحان، انا يكونوا الناس فرحانين، انا ما عنديش مشكل. انا يا قرد في جمل فينا كدا كندير الحلقة وصافي، ماشي مشكل. anyway الدراري، نرجعوا للهضره ديال هادشي. تنقول لك على ملي كنقول لك شي معلومة خذها، راه خوك عنده واحد ال visibilité ما كاين عند حتى شي واحد في الويب، ما كاين عند حتى شي واحد، حتى شي واحد ما عنده ديك هاكا، فهمتي؟ ال visibilité اللي عنده على الويب ما كاين عند حتى شي واحد. وبالتالي و data fact، ماشي عاودوا ليه، لا، data. انا كنامن بال data، data data اناليزيها، فهمتي؟ تنامن analyser ال data، ماشي يعاودوا ليا. حلاقت شحال من مرة تيعاودوا القصص، كتجي للواقع كتلقى قصص، فهمتي؟ و surtout المعاوده في المغرب كتكون غير واحد تيبدا تيعاود قصه، الاخرين كيعاودوها، والمشكلة هي كوني كيعاودوها كما هي، كيسكيليو فيها. تيجي واحد تيقول لهم مات بو سته، تيجي الاخر تيقول ليه مات بو سته، اللي موراه كيقول ليه ماتوا سته، تحيد ديك بو سته، ماتوا سته. الاخر تيجي تيقول ليه خويا، سميتو تيجي وسميتو تيقول ليه مات بو سته، هادي سته. الاخر اللي تيجي من وراه تقول ليه ماتوا سميتو ماتوا سته. كاين فرق ما بين مات بو سته وماتوا سته. كيجي واحد من وراه تيقول ليه عاوتاني هضره اخرى، فهمتي؟ ماتوا 60. الاخر اللي من وراه تقول ليه ماتوا 66، وتلقى في الاخر الهضرة هي ماتوا 600، وهادشي ما كاينش. علاه كنامن انا بال data؟ علاه ملي تنقول لك please guys، ملي كنقول لك شي معلومة خذها، خذها please، لان هادشي ديال copier coller غادي دير منه فليسات، دير منه فليسات، ما قلتش فلوس، وكل واحد الطموح ديالو. باغي دير 100 دولار في النهار، 200 دولار في النهار، possible ب copier coller. ولكن انا تنقول علاش ما تتعلمش خدمة نقية ودير 1000 دولار في النهار، ومن بعد 2000 دولار في النهار، وراس المال ديالك تيمشي يكبر، ومن بعد 5000 دولار في النهار، ومن بعد بحال ال top sellers هادو. انا تنعرف انا top sellers عشراني كيدير اكثر من 100 مليون في الشهر ربح. الربح، خليني من ال revenue، الربح. علاش انت ما تكونش بحالو؟ و surtout دابا القضية ولات زوينه، تستهلك الطور هادي ديال ال AI، تستهلك باش تقاد ال créatif. شنو الفرق بينه وين تنقال؟ اسمح لي، ماشي ما تاخذهاش personnel. كاين اللي نقال وكاين اللي باغي يبقى نقال. تقول لك خويا انا بارك راني قدو ما نقل منهم. لا، تبدا انت الموجه. شوف، انا على عقلية كنبغي نعلمك، تبدا انت الموجه، انت في الاول تعلم كما قلت الدراري، ما تحاولش تنقز ديك المرحلة ديال التعلم. ديك المرحلة ديال التعلم مهمه، مرحلة تاع التعلم مهمة بزاف. هاد في الاول خصك تحبو، ومن ورا ما تحبو عاد تبدا تمشى، ومن ورا ما تمشى عاد ممكن دوز تجري. وهاد صان ديك المشية في الاول ديالها راه كتوقف على رجلك، كتمشى شوية وكطيح على جبهتك. يعني احترم المراحل، احترم المراحل، احترم المراحل. شي حاجة اجباريه خاصك، ما تجيش تطفر ولا ما احترمتيش المراحل. ما تحترم التدرج، الحياة عبارة على تدرج، وخصك ولا بد تحترم داك التدرج. الدراري ما تدويش بزاف، نضرب قهوة حلقي نشف. يعني خاصك تحترم التدرج الا بغيتي توصل. اولها غادي تدخل المفيد، تبدا تتعلم. ملي تبدا تتعلم ديك الساعة تبدا t'appliquer، تبدا t'appliquer. اول application هي النقله، بلا ما تحاول تفوت مرحلة النقله. تبدا النقلة كتجيب لك ال résultat، تبدا تجيب لك خمسة الاوردرات في النهار، 10 الاوردرات في النهار، تبدا الامور تستابيليزا عندك. هادي كافيه باش دير حتى 100 دولار، 200 دولار في النهار، كافيه في البدايه، كافيه هاد اللعيبات هادو باش تبدا دير واحد 50 دولار ديالك، 100 دولار ديالك في النهار. تما تقول العزاوي انا خصني ندوز ال next step. ال next step هي خاص كما قلت تدخل لواحد 6 8 8. ملي تدخل لواحد 6 8 8، ملي تدخل ليها غادي تلقى امه تاع البرودويات. انت كتسكرولي كتسكرولي كتسكرولي، تقول هذا. انا نعطيك الخوت واحد القضية اللي انا شتي، راه قلت لك بزاف الحاجات في ال live اللي قبل، ما كرهتش ندير ال e-commerce، عندي limite، ما يمكنش ندير ال e-commerce لان ممنوع عليا ندير ال e-commerce. انا نقول لك الدراري واحد القضية اللي انا ما كرهتش نديرها، انا نعطيها لك. شتي واحد ال télé-jeu في جميع الالعاب الخيال العلمي. صبر صبر صبر، نجبدو باش نبارطاجي معكم شي حاجه، باش داكشي اللي كندوي عليه نحاول نوصل لك الفكره، لعل وعسى يبان شي محسن، شي مؤمن غادي يبان. واخا انا ماشي تنحكركم. غادي تصبر، Game Console Game، اجي غادي نديرو console game، غنشوف يطلع لي شي واحد هنايا. هذا اللي بغيت ندوي لكم عليه. اجي تشوف، اجي تشوف. دابا شوف هذا شو كي تيجي، شو على بواطه. ها انت، ها انت، شو على produit كيدير. ها انت هاد ال produit هذا واش فايت دارو شي واحد في الخليج؟ لا، ما فات دارو حتى شي واحد في الخليج. والو، خاص شي واحد يديرو باش ينوضوا الاخرين ينقلوه. والمشكلة هي غادي ينوضوا ينقلوه، غادي ينقلوا واحد النقلة مكلخ. ها انت، ها هو فيه كاع les jeux اللي تحلم تلعب في حياتك كاينين فيه. ها هو هذا هو ال produit، ها هما اللوان ديالو. هاد ال produit هذا الخوت داير 25 دولار. وهاد اللعيبة هادي حتى هي مهمه. الاغلبية الخوت اللي خدامين ال e-commerce جالسين كيتقاتلوا ب produit ديال دولار، جوج، ثلاثه، خمسه. كل ما كيعلى الثمن تاع ال produit ما كتبقاش المنافسة. دابا نشارك معاك شي حوايج internal باش انت تطفروا، وحتى اللي مطفرينو يزيد يطفروا. دابا ما كاينش تقول لي produit ب 25 دولار. انا نقول لك مريح مع ثلاثة ديال صحابي، قلت لهم الدراري انايا كون باقي كندير ال e-commerce ولا حقي ندير ال e-commerce، كنت غادي نمشي نجيب هذا ال produit هذا وغادي ندير ليه 200 دولار، وغادي نشريه ب 25 دولار، وما نشريش ب 25 دولار، غنخلص فيه 50 دولار ونجيب ال conversion ب 50 دولار على ال delivered وغادي نبيعو ب 200 دولار. اشنو داروا؟ مشاو كيقلبوا قدامي في واحد 6 8 8 وعلي بابا، هذا اللي حليت دابا انا علي بابا. لا لا غالي، قلبنا لا لقاوه رخيص بشي 5 دولار. نجي الدراري راه هادي هي العقلية ما بين اللي كيديروا الملاير، هادي هي العقلية اللي كيديروا الملاير واللي كيدير الملايين واللي كيدير جوج دريال. انا ما كرهتش ال produit ما نجيبوش ب 25 دولار، نزيد نقول ديك الشركة ملي شعلت تكتب بالعربية وكذا، وباغي هاد les modifications، qualité ديال البلاستيك تكون غربانه، ما يخسرش، تعطونا عليه garantie بلادي، يضرب الخونا عامين ما يوقفش. بغيتو انا شحال تتبيعوه؟ 25 دولار، انا يقام عليا ب 50 اسيدي، هاكا 50 دولار. غادي تجيب وغادي تجيب وغادي تبيعو وغادي تجيب وغادي تبيعو وغادي تجيك ال delivered قليله لان produit qualité وقالت لي اشهار qualité. انا سيدي مكلخ ما فاهم والو، باغي الديليفرد يقام عليا ب 50 دولار. شحال دابا المعادلة فين واصل؟ واصل فيها 100 دولار. باقي اخويا كنربح، نحيد ال service صداعات الاخرين 20 دولار، باقي كنربح 80 دولار في البيعة. 80 دولار في البيعة راه تسطيه هادي. هذا هو ال e-commerce كنبغي نوري للدراري. guys راه ممكن تضرب الفلوس صحيحه في ال e-commerce. شوف شي produit qualité اصلا، اسمحوا لي الدراري، اسمحوا لي هاد ال live، اسمحوا لي ندوي. اصلا القروده ما تيطلعوش لذاك ال niveau، فهمتي؟ بالرجوله يسمحوا لي. تيجي تقول خويا وانا المنافسة وانت تلعب في produit ديال دولار وجوج دولار و5 دولار، اش كتسنى؟ كتسنى كلشي يجي يتعلق فيك. ما تبكيش اصاحبي، ما تبكيش. وكنشوف اصاحبي الدراري كيبكيو وتباكوا في الجروبات، وانا درت شي حاجة كينقلوني. حيت انت كتلعب في ال ligue التحتانيه، طلعتي طلع ال niveau ديالك، خاص دوز تلعب في ال ligue المتوسطه، من ورا المتوسطة دوز تلعب في ال ligue الفوق. انت بديتي لتحت، ضربتي العاقه، بقيتي لتحت، طلع لا. Produit 3 دولار، 5 دولار، بزاف بزاف، غالي غالي غالي. صاحبي، انا ال produit نخسر على مو 50 دولار. اشنو هاد الجملة كتعني؟ ان ماشي يجيو يتلصقوا فيك، حتى هما بحال كيفكروا بحالك. خويا، شحال هاد ال produit هذا؟ 50 دولار، لا بزاف. خويا، 25 دولار، لا بزاف. صافي، غادي يتفرقوا معاك، ما يكوبيو لك ال ad ديالك، ما غادي يجيبوا stock ديالك، ما غادي يجيبوا كذا، وتلعب انت في واحد ال ligue ديال نظيفه. هادشي كنقول للدراري من بعد، ماشي كتبدا به، please. بدا لتحت، copier coller، بدا لتحت. كاين غير التلصاق والتعلاق، فهمتي؟ وبالروج ولا اللي دار العاقه يطلع. الا بقيتي تما غادي ينتفوك الشيرين، يجيك من الاخر، لان انت ملي غادي دوز تبغي تبدع، وملي تبدع غادي يبداو ينقلوك. علاه قلت لك عندك استراتيجية ديال شهرين خصك تبدل ال produit، شهرين خصك تبدل ال produit، شهرين خصك تبدل ال produit. من وراها باش تنجا خاص تطلع تلعب في واحد ال ligue كبير. Produit، الناس صاحبي باغا تشري، الناس باغا تشري اصاحبي، باغا تشري شي حاجة الحامه. بنادم كيبيع ماكينه، بنادم تيشري ماكينة القهوة صاحبي ب 400 دولار في الخارج، بنادم تيشري ماكينة القهوة ب 600 دولار، فهمتي؟ وبنادم باقي حاصل ليا produit ديال دولار و5 دولار وداكشي. هادشي الدراري ماشي عام، هادشي step by step. غير حنا المشكلة اللي طرا في العالم العربي ما طراش هذا ال upgrade. هذا real example ديال هذا العبد هذا. هاد ال téléjeu هذا، انا نهار شفتو، نهار شريتو وجلست كنلعب فيه، كنلعب فيه، كنلعب فيه، كنلعب فيه، وما سخيتش. فكرني بالطفولة ديالي. اي jeu تخيلتي فيه، Tekken لعبتو فيه، Tekken فيه، Tekken، les jeux ال PlayStation، Tomb Raider 1 لعبتها فيه. حتى شافوا عندي واحد الدري صغير ولصق، بقى تيبكي وانا نمدو ليه. ومن ديك الساعة مشى هاد ال téléjeu هذا وبقى الحلم ديالي. ما كرهتش ندير هذا ال produit هذا، ما كرهتش، ولكن انا كنشوف ما نقدرش، ممنوع عليا نديرها. الا درتها، الاسهم ديالي كامل ديال ال CEO Network كيتحيدوا ليا وكيتقسموا على باقي الشركاء. ممنوع حنا نديروا ال e-commerce. ولكن انا شرحت لك فيلم كامل. Produit داير 25 دولار، لا خويا، ما باغيش انا ب 25 دولار، باغي ال high quality، باغي شي حاجة بوك يشعلها بنادم، تطلع عليها بالعربيه، تطلع عليه الراية ديال البلاد فاش يجي نبيعو، شي حاجة هربانه، بنادم يقول ونبراندي شي حاجة بعقلها. ما 50 دولار، وباغي نجيب ال delivered، ال cost per delivered ب 50 دولار، زيد كلشي جمعوها غادي تعطي 100 دولار. حتى ال service دخلوا في ديك ال 50، في 50 دخل كلشي في 100 دولار وربح 100 دولار. ربح اخويا 80 دولار، ربح 80 دولار في ال order delivered. حسن ليا من هاد نبقى جالس كنلعب لتحت وانا عندي الفلوس، لان في ال top sellers الدراري داروا فلوس. عاد زيد حاجة اخرى، CEO Network كتفينونسي. وهنا غادي ندوي على واحد ال côté اللي مهم. خاص تطلع لل next level، طلع لل next level. كنتي كتشري produit باش بديتي بدولار، 2 دولار، دزتي ال produit تاع 3 دولار، 5 دولار، دزتي ال produit ديال ال range ديال 10 دولار، ما ترجعش للورا صاحبي. دزتي ال produit ديال 25 دولار، دزتي، ما ترجعش. اصلا كتنقص ال competition، ماشي يجيو يطلعوا على produit ديال 25 دولار يعطوك اتزاع. دزتي ال produit تاع 50 دولار ودزتي انه ما بقيتيش تتقاتلي على ال lead ب2 دولار و lead ب 3 دولار، وليتي كتقاتل. انا تندوي لك دابا على ال lead ال delivered ب 50 دولار. شو هي العقليه؟ نفس القضيه، نفس. راه ال CEO Network علاش ناجحه؟ لان العقلية خويا، جيب millions of dollars اللي درنا حنا ايامات ال e-commerce. ضربنا اللعاقه، ضربت اللعاقه ايامات ال e-commerce. ماكينة الحلاقة وحده بعت منا ما يفوق نص مليون حبه في دولة واحده، السعوديه، دولة واحده، بلا الدول الاخرين، في دولة واحده. هذيك اللعاقه اللي ضربتها انايا، ضرب راقي اللعاقه، ضرب حازم اللعاقه، ضرب. ملي تجمعنا العزاوي، جبت ديك اللعاقه، ارا نفينونسيو بها ال sellers. واش دابا ال seller اللي جا قال لي خويا باغي نجيب هذا ال produit هذا اللي ب 25 دولار، نقول ليه لا، نفرح ونفينونسيو معاه ال produit، غنفينونسيو معاه ال produit. ولكن للاسف الواحد تلقاه ولا في داك البرودويات ديال دولار، 2 دولار، 3 دولار، 5 دولار. وهنا فين كتكون، هنا هذا هو اللي كيدير الفرق ما بين اللي كيضرب الملاير واللي كيضرب الملايين واللي كيضرب جوج ريالات، هو ديك القوة ديال تتحط فلوس، كتحط فلوس. هذه هي l'entrepreneuriat. L'entrepreneuriat شنو هي؟ تسول جوجل، نقول ليه what is an entrepreneur. حنا نسولو جوجل. اجي، باقي ما قريتش وحق الرب، ولكن عارف شنو غادي يكون كاتب. ديما غادي يدوي لك على ال risque. هاي entrepreneur، a person who organize and operate a business or business taking on greater than normal financial risk in order to do so. هادي مهمة، كان خاصو يديرها. حنا ما عندناش نديرو بهادي. ها انت، شنو هو l'entrepreneur الخوت؟ شنو هو المقاول؟ هو واحد الشخص كياخذ واحد ال risque. هي كل واحد والكبده ديالو موصلاه. ولكن انت راه ما تنقولش لك الكبده ديالك النهار الاول. النهار الاول خاصها تبدا ب produit ديال دولار، 2 دولار، 3 دولار. ولكن خاص الكبده ديالك دوز ال produit ديال 5 دولار، خاص عاوتاني مورا الكبده ديالك دوز ال produit ديال 10 دولار one day، عاوتاني خاصها دوز الكبده ديال 20 دولار، وخاص عاوتاني هاكا راه كتفك مع داك ال niveau اللي كتبقى تتبكي، تتقول راه تينتفوني وراه تيتي شديتي تيسرقوا لي ال créatif وانا كنخدم تينتكوا عليا كينتكوا. وتتحس المشكلة الخوت هي هاد ال sellers كاملين في مختلف دول العالم كنحس بهم بحال هكا، حتى اللي كيديروا ال dropshipping. خويا انا شاد ستوديو في الشينوا ومخدم كذا وكنحضر الموديل وكذا، ما كتجيش فين تضرب شهرين كيتقول لي ال créatif وكيعفطو تيريبورتيو لي ال ads ديالي وتيداونيو وكيريبورتيوني انا اللي سارق وكيعفطو وتيخدموا. Bien sûr خصهم يخدموا بك عشيري، صافي عادي، الحياة سنة الحياه. غير الدراري هادي ميزه حتى هي زوينه. هاد ال discours هذا اللي قلت، هذا ال discours هذا اللي الله قلت، قالوا لنا واحد فرنسي مؤخرا، قالوا لنا انا وانس، قال لك وتسد لي Stripe وتسد لي Stripe ظلما وانا ما داير والو. عرفتي هاد الدراري هاد ظلما ما داير والو، هذا هو السيء، انك تزاد في شي دولة ما كتظلمش فيها. هذا ان درت هادي خصني هادي، ما درتش ما خاصنيش. بحال قلتي شي واحد شد في الحبس ظلما، خايبه، تحس خايب، ما درتش علاش خديت هادي. هو العقلية باش تزاد في l'entrepreneuriat زوينة وخايبه. علاش خايبه؟ خايبة بزاف ان ملي كتجي العالم تاع l'entrepreneuriat كاين الظلم. Stripe غادي تسد ليك، PayPal غادي تسد ليك، ممكن اي حاجة تطرا في اي وقيته واخا انت ما درتي والو، واخا ما درتي والو. فيسبوك تسد ليك واخا انت ما درتي والو، بلا ما تبكي عليا، ما درتي والو. انت ريغول غادي تسد ليك وعادي، خاص تاكسبتا. هنا كاين الميزة ديال انك كبرتي في المغرب. في المغرب ضربك الاستاذ ما درتي والو، مشيتي شي ادارة ما خديتيش الامور. علاش؟ خونا ما بغاش، خونا ما بغاش ايكاليزي من الاخر، ما جيتيش في نهار. كتكبر في المغرب معود ان الامور راه ما كتمشيش، كتكبر ان راه الامور ممكن تمشي وممكن تظلم او ممكن تظلم، والظلم شي حاجة كاينه. هنا كتكبر ان كيتسد لك فيسبوك، تجي تحل فيسبوك، نقول لك راه ان راه دابا ناس اخرين طالعين من دول اخرين تيقول لك لا وكذا وانا ما عجبنيش وما درتش Stripe تسد. هادي ميزه، هادي من الحوايج اللي avantage انك تزاد في الهند، كتزاد في مصر. امتحان صعب من المغرب، الهند امتحان صعب من المغرب، فهمتي؟ باش ماشي عاوز نقول لك هذه ميزة تزاد في المغرب وتقول الا نجحت في المغرب غادي ننجح فين ما. لا اعشيري، وانا كنت كنقول هاد الهضرة هادي، كنت كنقول ملي انا نجحت في المغرب قادر ننجح في اي دولة في العالم. ولكن ملي مشيت لمصر وشفت واحد الدري صاحبي اللي سميتو محمود فتحي، هو مول عربي ارتس، مزيود في نفس النهار فاش تزاديت، في نفس الساعة فاش تزاديت، في نفس السنة فاش تزاديت، في نفس الشهر مزيود، في نفس سميتو، الوالد ديالو عسكري، الام ديالو ربة بيت بحالي. باش تعرف هنا تتشوف ال Matrix لاين درجه ديال الثقة واللي قالتنا في الحياه. ها انت بالسميه ديالو الخوت، محمود فتحي معروف مول عربي ادز، مع واحد الصديق جزائري سميتو حسام الصاوي، مزيود في نفس النهار، في نفس الساعه، في نفس الشهر، في نفس السنة 1988، با عسكري، امو ربة بيت. ال version اللي تزادت في المغرب هو انايا، الصديق ديالي جزائري مزيود في نفس كلشي بحال بحال، الصديق ديالي المصري مزيود كلشي بحال بحال. ولكن الاخ الامتحان ديال المصري عسير صعب. ملي عاود لي قصة حياته وكذا وشفت فين كبر، قلت لا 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 العزاوي. ومشيت لمصر وشفت الامتحان صعاب العزاوي. وكمغربي ما خاصكش تشكي وما خاصكش تبكي بالروج، ولا ما خاصكش تشكي وما خاصكش تبكي. وشفتي هنا كيبان لك القوة ديال الحياه. تصور تلاقى مع ناس. كاين واحد التصوير عندنا في واحد stage كاملين في واحد l'événement بثلاثة بينا، محمود فتحي، انايا، حسام الصاوي، مزيودين نفس النهار، نفس الساعه، نفس الشهر، نفس السنه، نفس المهنة الاب، نفس المهنة الام. باش تعرف الحياة بلا راه انا غير هاد اللعيبة هادي. يقول لي شي واحد هاد الامور من بعد نقول bro الله كاين واللي مقد ال système بزاف. ما جاتش نقول شي واحد لان حشومه تقول على الله شي واحد صعيب. لا المهم شي حاجة هاكا عقلك شي بغى يوقف. تخيل معايا في الحياة تتلاقى مع ناس اللي ولا مليونير ولا مليونير ولا مليونير، فهمتي؟ اللي soit في l'entrepreneuriat، soit في l'entrepreneuriat، soit في l'entrepreneuriat. الحماقة صاحبي، فهمتي؟ راه غير هادي راه. Anyway الدراري، خاصك تبدا من التحت، تبدا من التحت، step by step. بارطاجيت معكم هاد اللعيبة هادي ديال هاد ال télé-jeu هذا. انا الدراري، فكرة هادي ماشي فكره، هذا projet رابح ناجح. نتمنى نشوف شي واحد من ال top seller يمشي يخدم عليه. المشكلة راه هي قلتو ال top seller، لقيتهم تيقلبوا على مرخص. كون لقيناه ب 10 دولار، 12 دولار، كنا نجيبوه يا صاحبي. هذا big risk taker هو ال COD Network، هي اللي غادي تفينونسي. للاسف الدراري، ما تنبغيش ندوي، لان شوية بعض المرات الهضرة ديالي كتخاذ بواحد الطريقة سلبيه، رغم ان راه هو ندير واحد الهدف ايجابي. هو please، I want to see you guys في ال next level، next next level، next next level. وخاص تعرف ان هادشي اللي خدام هاد العام راه ما خدامش العام الجاي. دابا عاوتاني هاد ال live هذا غادي نعتبروه بحال واحد ال update ديال هاد ال e-commerce فين واصل دابا. 5 10 اوردرات ديالك غادي ديرها بتنقلت، غادي تجيب 50 دولار، 100 دولار، 200 دولار ديالك في النهار بتنقلت. بغيتي تمشي بعيد، راه خاص تولي انت creative producer، انت هو المصنع ديال ال créatif، وماشي غير مصنع ال créatif، حتى stratégiste. Stratégiste هو go to the next level. نسالي produit ديال 1 دولار و 3 دولار، ملي توصل واحد ال niveau خصك دوز produit 5 دولار، produit 5 دولار، 7 دولار ونص، 10 دولار، 15 دولار، 20 دولار، وتلعب ديما في واحد ال ligue. كل ما كتزيد تطلع، وديك الساعة ملي كتولي كضرب 80 دولار في ال order، ولاو ال potentiel بزاف، ولاو بزاف. هذا الدراري هي produit، هذا هي produit من بزاف اللي عندي في راسي. ولكن هذا هادي الدراري التجربة حتى هي كنا درناها، ماشي انا اللي درتها، دارها واحد المصر، باش ما نسبش لراسي شي حاجه، ولكن انا سهرت على التجربة كاملة من الاول حتى الاخر. مصري مشى قاد ساعه، مشى قاد ساعة كتشابه مع واحد الساعة معروفه، قدها ما قداش في ارض الواقع، غير ديزاينها هكذا، قد لها تصاور لعيبات، قدام هيبة على الطيب، وتيوريك شنو هو الفرق بينه وبين دوك الساعات كذا، باللي راه الجاج saphir بحال هادي ما كيتجرحش ديال الروليكسا، هادي كذا كذا، هادي مستعملة هاد المادة هادي، هادي فاكتوروها بقدا قدا، حنا فاكتورناها بقدا قدا. وفي الاخر هاد الساعة هادي كاملة ب 5000 دولار. علاش؟ شحال باغي يجيب ال conversion؟ مستعد هو يجيب ال conversion على 4000 دولار. شو على عقلية كي داير؟ بغى يدير اشارة الساعه، يجيب، جاب الكونفرشنات، ما كملش في ال projet، على حقاش مشى لدولة اوروبيه، لقى projet حسن، لقى التوجه حسن، لقى يبقى يدير العلاقات ما بين مصر وشي واحد الدولة اوروبيه، يبداو يامبورتيو شي لعيبات، مشى فتح توجه اخر، الله يسهل ليه. ولكن ها انت ساعة مشى، اخويا انا باغي ندير الساعة وباغي نكونفيرتي على 4000 دولار، كان كيجيب ال conversion على اقل، لان بنادم ماشي نفس على يجيب conversion ب2 دولار، 5 دولار، ونجلسوا تما نتنافسوا على شكون اللي يجيب ال conversion قل. والدراري دابا تلانشي 2 3 دولار. هادشي الدراري دابا مثلا دوي، خذ انت كيفاش تخرج من هاد. والله الا تنبغي ندوي تنقول غتشقى، شتي انت في الاخر ديالك غتشقى. ولكن الدراري غادي ندوي، واللي عجباتو الهضرة هو هذاك، اللي ما عجباتوش غير ما تاخذهاش بشكل شخصي، خذها فكر فيها وحل فيها كيفاش تخرج من ديك الحضانه، لان هي ولات بحال الحضانه، باش دوز التحضيري والثاني والثالث والرابع والخامس والسادس والسابع والثامن، ونشوفوك ان شاء الله doing millions per month. هذا هو الهدف الخوت. انا هو باغي نشوف الدراري كيديروا مليار في الشهر، لان الا كان هو كيدير مليار في الشهر حتى حنا غادي نربحوا، مزيانه لينا ومزيانه ليه. دابا حنا هادشي كامل كنديروه باش الدراري يبداو يديروا ال chiffre ويبداو يكبروا les chiffres ديالهم. حنا كنربحوا ولا ربحوا الدراري. انا يو كان اللي ماخذ منا التاليه، قسما بالله ماخذ منا درهم، وتنعاود نقولها، ربحوا الدراري بزاف وما ربحناش، ولكن باقي ال valuation ديال الشركة غادا كتطلع، ولا بعناها ان شاء الله يكون خير من هنا قدا. لا لا لا، بقيت ندير في ال domaine هذا. يعني انا شاري ال future وانت تشري دابا، انت كتربح دابا، انت كتخلص دابا. الهدف ديالي هو انت دير، درتي كنربح، ما درتيش ما كنربحش. علاه نشارك معاك الاخر. حضانه، حضانه، وحق الرب الى حضانه، دخلوا فيها تجيب ال conversion ب2 دولار ونجيب ال conversion ب3 دولار و5 هي ال max. هذه حضانة ولات دخلوا لها بزاف ديال الناس، مابقاوش بغاو يخرجوا، استحلاو فيها الجلسه، استحلاو فيها، كتشفر الحلوة لصاحبك، كتحل شكارتو، كتدي ليه الاقلام، استحلاو بغاو يجلسوا تمايا. ما بغاش شي واحد يخرج من هذه المدرسه، ماشي بزاف خرجوا منها، ما بغاوش زعما بزاف، الاغلبية يخرجوا من هذه المدرسة ديال ال conversion فوق 5 دولار ما خداماش. زعما ما بنادم استحلاها. انا تنقول لك على conversion ب 50 دولار delivered مسلكه، واحد تيقول لك على conversion ب 4000 دولار مسلكه. كاين شي واحد باغي يفكر يبيع شي حاجة كبيره، شي حاجة كذا، يجيب conversion على 500 دولار. الطوموبيلات ديال الدراري الصغار يركبوهم، هذه حتى هي الدراري كنت فكرت فيها، الطوموبيلات ديال الدراري الصغار يركبوهم يسوقوهم. بنادم في الخارج ما كرهش يشري طوموبيله لولدو يركب فيها، طوموبيله صغيرة يركب فيها، électrique، يشارجيها، يحركها هكذا وتصيفطها بال bateau وتوصل على خاطرها وكذا، وتبغي تبيعها ب 1000 دولار في الخارج مبيوعه صاحبي. جيب شي حاجة qualité، شي حاجة واعره، تقام عليك 300 دولار، 400 دولار، 500 دولار، تبيعها ب 1000 دولار، تبيعها ب 900 دولار، وجيب ال conversion 100، 200 دولار، 300 دولار. عشيري، 300 دولار فكنا، جيب لنا ال conversion، خلينا نبيعو، نجيبو، نساليو هاد stock، ندوزو لل next next next. لا تجي نفسك ما كاينش، لا تجي نفسك ما كاينش. نقول لك فهاد ال sellers كاملين لا تجي نفسك يقدر يطلع منهم واحد. اللي ما تجي نفسك واحد ما تيعنيش المنافسه. امتى كتكون المنافسه؟ ملي كتبان العرمه، والعرمه هي اللي بانت في الحضانه، الحضانة ديال 3 دولار، 2 دولار، خصني نجيب ال conversion lead 5 دولار، وقف كدا، اجي اجي. فين ولا هادشي؟ الحضانة ولا طرا فيها العرمه، العرمه هادشي ديال المناتفه وكذا. والمنافسه فعلا كاينه الدراري، ولات واحد المنافسة في ال e-commerce خايبه، ولا التشرشيب، ولا خاصك ت upgrader من الحضانه. une fois تبدا دير 50 دولار ديالك، 200 دولار ديالك، نقول لك ما يمكنش دوز 1000 دولار ديالك. غادي تبدا تعاني، تبدا تعاني. تبغي دير ديك 30000 دولار ديالك profit في الشهر، اللي 1000 دولار في النهار، اتعاني، اتعاني من الحضانه، لان انت جالس في الحضانة وحاط بغيتي دوز للتحضيري. لا، خاص دير القطيعة مع الحضانه، دوز ال next level. اي حاجة الدراري، بحال قلتي باغي نبقى مريح مع العشرة البارح في دواري زيكي وباغي نكون هو انا اليوم، ما يمكنش، ما يمكنش. يسمحوا لي وحتى الدراري صحابي عشراني ما يتقلقوش، ما يمكنش عشيري، ما يمكنش. انا مستوى الحوار اللي كنت كنعيش في دواري زيكي، جوانات، واخا ما كنتكيفش وما كنكميش الجوانات، ولكن كنسمع ودنيا كتدق يوميا كلمة جوان للراس. يوميا كنت كنسمع الجوانات، الشراب، الحشيش، عند من غادي نسهروا. واخا كنت كنريح معاهم ما تيعجبنيش الحال، وما عمري كميت وما عمري سكرت. وهذه هي ميزة الدراري، بلا عاوتاني ما نعاود لكم عاوتاني نفس ال discours. راه ماشي لان انا واعر، لان الخوت انا ربي سترني. ملي كبرت صغير مات جدي صغير بسرطان الحنجرة قدامي انا في الدروج واقف، مدخلينو ميت، هازينو هكا، مدخلينو للدار، هازينو ميت، كنشوف فيه مات بسرطان الحنجره. باش مات جدك؟ مات لان سرطان الحنجره، لان كيكمي كارو. زدت شويه، ما باقي ما استوعبتش، يلاه في الاعدادية كان الضارب، مات خالي. مالو؟ سرطان الحنجره، كارو. انت تقدر تكمي ما تكميش هكا باش حفظنا الله. على قشب بعض المرات كنقول للناس ما تكميش، ما ديرش، يقول لك خويا انت فيك كثرة التصاور عشيري، زعما انت ما واعرش عشيري، ما واعرش. ربي تيحفظ، يا ربي انا هذاك ربي تيحفظ. تنحاول ندوز لك الدرس، نقول لك الله يرحم لك باك ما تكميش، ما لان بليا انا تبليت بالسكر، تنعيا ما نقطع السكر كنرجع ليه. وبنادم تيقول لي الكارو صعب من السكر، وبالتالي علاش دخلت انا كاع هاد المعركة هادي خويا؟ من الاول لقيت تهرب هرب. علاه تنطلعوا الجيل الجاي خويا؟ ديك قدام ال lycée هاك التكييف، راه انا تعرضات عليا شحال من مرة هاك. لا، وانا ما كنتش كنقول لا لاني واعر، لان انا شفت جدي. من تكون صغير كتعلم الدروس. خذ ولدك وريه دوك ال examples الخايبين. الوالد كان كيتسارى بيا في السبيطار بنو سينا وانا صغير، لانه كان عسكري تمايا، كيتسارى بيا وتيورينا التصاور، تيقول لي شتي هذا صبعو تقطع عليه بالكارو، شتي هذا ترى كارو، شتي هذا. دوك التصاور كنت كنشوفهم في ال couloir تاع السبيطار، كنت تنقول ناري وانا صغيور، ناري هادشي كامل تيديروا الكارو، علاش جدي مات؟ صافي دخل ليا باللي هذاك الشيء ما خدامش. نتمنى اي واحد يديرها مع ولده. علاش ما كتسكرش؟ ما كنسكرش. حتى هي الحومه فاش كبرت دواري زيكي، كان واحد خونا كيسكر، كينوض كيعربط، كيرون الحومه كامله. انا ما بغيتش نكون هو داك خونا. هذاك خونا دار بزاف المشاكل في حياته، الصورة ديالو خيابت، فهمتي؟ من صغري خويا واش شربتي ردك بحال هكا بلاش. كاين اللي يقول لي خويا حنا كنسكرو كنبقاو انيقين. انا ما كندويش عليك انت اخويا، انا ما عندي معاك حتى شي مشكل at the end. انا كندوي على جوج واحد الناس، التجربة ديالي. المهم دراري تنبقاو المهم هاد النقط هادو ما هادشي ما خدامش لك. نرجعوا عاوتاني لل e-commerce guys، ما تنبغي نسرع نقول بلاش صافي. المهم الشباب، الدري صغيور كيسمعنا شي واحد كذا، please ملي يقولوا لك قدام ال lycée هاك، لا بيناتنا، لا لا، تتبداي بهاك هاك ندبروا عليك اي حاجه. المخدرات لا. فين كنت في فيغاس مؤخرا، كنت في لاس فيغاس، ديما كيعطوني نقمر فابور. لا، اي حاجة بليه تعلم في الحياة تقول لا، فهمتي؟ اي حاجة فيها البلية تعلم تقول لا. كنريح مع صحابي واصلين، businessman واصلين، تيقولوا لي هاك ضرب سطير. لا لا، انا ودي يحيى مريحين مع وحدين فايتينا، فهمتي؟ ما يغركش شي واحد لا فايتك، فايتينا. كيقول لك حنا شو فين واصلين وكذا، وتنضربوا السطير اصاحبي، السطير راه تيضربوا العمالقة العالم اصاحبي، السطير اصاحبي، الغبرة اصاحبي. لا لا، تعلم تقول لا. لا، بقينا معاهم ساعتين وهما تيحاولوا يقنعونا. لا لا، please لا. الا كانت شي نصيحة عطاها لك هاد العبد هذا، please لا. خاص تطلع من ديك الحضانه ديال ال e-commerce ديال 5 دولار كذا، ولات صعيبة وبزاف الدراري لصقوا تمايا. خاصك ت upgrader يا عشيري، بالرجوله خاصك ت upgrader، خاصك دوز ال produit ديال 5 دولار، 10 دولار، 20 دولار، تبدا تخرج من المنافسة. اصلا انا نقول لك، اصلا produit فوق 10 دولار كتبدا تخفف في المنافسه. شي بنادم كيجي، انا نقول لك انا behavior، بنادم كيجي للسعودي نتورك، خويا شحال هذا ال produit هذا؟ 12 دولار. نسى، ما كيمشيش يحسب واش مربحو ما مربحوش، واخا مربحو واخا مربحو. شفت واحد الوقيته جا عندي يحيى قال لي واحد الجملة وانا قلتها ليه صراحة وكذا ودوينا وقلنا لا، من الرجولة ما خصناش نديروها. شي واحد دار شي request ديال شي produit ناضي، تيستاه، ما جابوش، نجيبوه حنا نحطوه في السعودي دروب. هو ما بغاش يجيبو، هو ما قادرش على، ما عندوش الكبده ديال 15 دولار ال produit، حنا نجيبوه. مشينا لقينا من الرجولة ما جاتش، من الرجولة ما جاتش، فهمتي؟ من الرجوله، على قداش الرجولة اهم من الفلوس، الرجولة كتسبق كلشي. الرجولة هادي عندي نقاش فيها مع كلشي. قبل الرجوله، الا ما كان، الا خاطك الرجوله، ما داكشي الاخر كامل ما عندك ما دير به اصلا. ما انا يقولوا لي بغيت الرجولة ولا الفلوس، نقول لهم بغيت الرجوله. الله ينعل الفلوس الا كانوا بلا رجوله. تكون مشموت وعندك الفلوس، انا بعدا ما بغيتهاش. نبغي انا نكون فقير وراجل وما يكونش عندي الفلوس، على يكون عندي الفلوس ونكون مشموت، فهمتي؟ هذه نقطة مهمة يعني، فهمتي؟ بالرجوله ما جبناش داك ال produit ات. بالرجوله عندنا واحد l'accès لواحد ال data، الا جينا نجيبوها ملاير ملاير وسامحين فيها. بنادم كيمشي كيطلق produit، كيتيستيه، تيجي كي partager معنا ال cost per lead كذا، مزيان، تيحط request، شحال هذا ال produit؟ 12 دولار، 15 دولار. لا، علاش لا؟ ها انت راه مربحك واكثر من مربحك، غالي. وبقى شيري لتحت، بقى في ديك ال league، في ديك الحضانه. سمحوا لي، بزاف من ال top seller ما تعجبهمش هاد الكلمة هادي وبزاف، فهمتي؟ تيبقاو تيجيو الدراري تيكونوا تيدووا بيناتهم، تيجي تقول لي خويا السيمو الدراري قلقاتهم هضرتك. خويا راه اللهم نمشي مع اللي كيقلق ديال امي وما نمشيش مع اللي كيفرحنا. نبقى نافقك من ورا. تيكونوا تيتفرجوا في ال live دابا وتيجيوني الدراري تقول لي خويا السيمو اليوم الموضوع ديال الجلسة كان تيب لي الهضرة ديال السيمو ديال اخر مرة ما عجباتهمش وكذا وكدوي شويه. خويا ما تعجبكش، it's okay، يعني عارف راه ما عنديش مشكل الشخص، انا راه ما قايلهاش ليك انت. انا خويا تنقول لي مسلك ما مسلككش، فوتها، دير ما سمعتيهاش، وسمح لي وكنعتذر لك من الفوق، سمح لي، انا ما عندي مشكل شخصي مع حتى شي واحد. هير اعشيري راك في الحضانة من الاخر، ما نبقى نجاملك، نبقى نكذب عليك، ما غاديش ت avancer. ما عمرك كت avancer بداكشي اللي تبقى تمزك لديك المزيكا اللي عاجبك، ماشي اللي كتطلعك. اصلا تفكرتي النهار الاول المزيكا اللي كانت كتمزكك كون خلاتك لتحت، انت بديتي كتطلع طلع طلع. وماشي عاوتاني ملي يطلع الواحد يقول اه صافي هنا ارتاح. ما عمرك ما ترتاح عشيري، كون ارتاح يرتاح هذا العبد هذا. ديما خاص ت upgrader، ديما خاص ت upgrader. كنا كنفينونسيو في واحد الحد ديال 20000 دولار لل seller، دزنا ل 40000 دولار لل seller، دزنا ل 100000 دولار لل seller، دزنا ل 500000 دولار لل top sellers. دزنا مستعدين seller يبان لنا معقول بحال شي واحد يجيب لنا des produits بحال هكا، نوصل مع خويا مليون دولار. انا من جيبي نفينونسي، من جيبي نفينونسي. ما يمكنش نفينونسي. انا ما كرهتش نجيب شي واحد نقول ليه، ولكن ممنوعه، ممنوعة عليا من الروزكات، ممنوع تخبى من ورا شي واحد، تحصل يمشيو لك الاسهم ديالك يتقسموا. ما كرهتش نجيب شي واحد، خصو يجي للشركه، خصو يجي للسعودي نيتورك، يقول لهم please فينونسيوني في هذا ال produit هذا، produit غالي، فينونسيو ليا. ما كرهناش الدراري. ديك العقلية ديال تا اسمح لي يا عشيري، انا ما تنقولش لك ما تعطيكش الحل، راه كنقول لك وكنعطيك الحل. راه الحضانة يا عشيري، الحضانة ما كتوصلش بعيد. انا تنشوف ال potentiel ديال شي واحد يبقى يدير 200 الف دولار في الشهر profit، 500 الف دولار في الشهر profit، يدير مليون دولار في الشهر وتبقى ليه فيها واحد 200 300 الف دولار profit، كنشوفها. ولكن الحضانة زوينه، الحضانة عجبات بزاف الناس، ارتاح فيها خويا. اللي 2 دولار، 5 دولار، وقف. راه العساوي راه وصلك حتى 9 دولار باقي رابح. وقف وقف. والمشكلة هي هذيك الحضانة، الدراري ديال ال e-commerce بداو تيقريو بعضياتهم، وهذه حتى هي موضوع مهم. تتبدا المعلومة كتسبريدي. انت اي حاجة في الحياة هضرت اي واحد، دير ليها l'Excel وحط ال data قدامك وجلس تحسب واش 5 دولار هذه هي الهضرة ولا 9 دولار هي الهضره، ولا انا عندي ال break even في 14 دولار، انا هي تابع هاد الناس هادو. راه بعض المرات تلقى الهضرة كتبقى اش كنسميوها ال narratif. و surtout دابا الخوت، هادشي تاع ال narratif حاكم العالم كامل، يقدر هاد الكلمة هادي تطيح ال live. هادشي تاع ال narratif، غنعطيك مثال الخوت. واحد الاشهار كان كيكونفيرتي لنا مزيان واعر، وبسببه كان تيتسد ليا ال compte ديال الانستغرام. بسبابو كان تسد لي ال compte تاع انستغرام، ودارت لي بزاف المشاكل، وكانت وقفات لي داك الفيديو ديالي، الفيديوهات ديالي تريكومونداو لناس اخرين مده واحد السيمانه، ودرت appel واعتذرت وكتبت رسالة للانستغرام ديال الله يحفظك. المهم انا مزاوك النساء ونتبدلوا ونولي انسان زوين. غنقول لك الخوت شنو هذا، هذه حاجة تتبان عاديه. عقلتوا الخوت على واحد الاشهار ديال Be Motivated، فيه انا مراة وماشي تنجلس غير في الدار، انا مراة كندير خدمتي وكندير حتى الخدمة ديال الدار، انا مراة كذا كذا كذا. المهم ما غادي نتعطل دابا باش نجبدوا لكم. المهم داك الاشهار ديال فيه انا مراة وخدامه في الدار وخدامه حتى في الزنقه، انا مراة وكنطيب حتى لراجلي وكذا كذا كذا. عرفتي الخوت بلي هاد الهضرة ما بقاش بغاها العالم؟ هاد الهضرة هادي ديال المراة تخدم في الدار كذا كذا، تجلس في الدار، تخدم في الزنقة وتخدم حتى في الدار. المهم ديك حتى الراجل خصو يخدم في الدار، هذا هو ال futur. بغاوك انت تخدم في الدار، المراة والراجل يكونوا بحال بحال. هذا علاش؟ باش عندهم ال double ديال الضرائب، هي تخدم تخلص الضرائب وانت تخدم تخلص الضرائب، فهمتي؟ هذه هي المعادله. هذاك الاشارة الدراري كان كيدير واحد اللعيبة ديال المراة كدا وحطها في الدار، انا واعرة في الزنقه، في الخدمة وحتى في الدار. عرفتي شنو هو؟ حق ربي حتى شي نهار غادي ندير لكم هكا ونوريكم السبب ديال وقفوا لك الاشهار. وقفوا لي الاشهار، قالوا لي هذا الاشهار هذا عكس ال narratif. اشنو هي ال narratif؟ هي بحال قلتي حنا كنغنيو هكا وانت جيتي كتغني هكا. لا العشيور ما هادش. و surtout الاشهار طلقناه بواحد ال budget طالع وكان كيكونفيرتي، كان كيكونفيرتي. نزل الكلب تاع بوك، ما تكونفيرتيش، كونفيرتي ولكن ما تغنيش عكس ال narratif. دابا على هاد الشباب راه ولات دابا اي هضره خاص تراجعها. دابا راه هاد الهضرة هادي اللي كنت تنقول عكس ال narratif، العالم غادي كيغني هكا وخليه كيغني هكا، ما تجيش انت الله يرضي عليك تسوقو هكا. وهاد الشباب هاد الهضرة هادي ديال هاد ال narratif ولا في اي مجموعة كتلقى عندهم واحد ال narratif، والمشكلة هو داك ال narratif ماشي صحيح، ولكن استحلاو ديك الاغنية يبقاو يغنيو. اللي خصو يجيب 2 دولار، 3 دولار، 5 دولار في ال campaign. ها واحد ال narratif شدوه ردوه دين. اسمحوا لي الدراري، راه هذه الحقيقه. ردوه دين، بقى غير يكتبوا كتاب ويبداو يعبدوه. ردوه دين، 5 دولار كانت في ال campaign، خاص 2 3 دولار. لا ساوي، هادشي ماشي based على حتى شي حاجه. ما قلتي ربح، ما قلتي كذا، ما قلتي لا، صافي هذا هو ال narratif. الزاوي في الحياة ديالك كاين بزاف ديال ال narratif، خص في الحياة كاملة ديالك تريح، تراجع وتشوف وتيستي، تيستي هاكا وتيستي هاكا وشوف اللي خدام لك. ورجعوا للبدايه، copier coller كافيه باش كافيه، وخصك دوز منها. بداو من البدايه، copier coller كافيه باش تمشي مزيان في البدايه، وتبدا بها ودير بها 50 دولار ديالك، 100 دولار ديالك، 200 دولار ديالك. après خاصك دوز تحل واحد 6 8 8. هي منين شفت هذا ال produit؟ هذا ال produit هذا شفتو في واحد 6 8 8 اول مره، وملي مشيت للشينوا شديتو في يديا وشريتو. هكا بدات القصه. ال produit شفتو واحد 6 8 8، شفتو وحبيتو، فهمتي؟ لان فيه الطفولة ديالي، فيه الالعاب، فيه راه حتى الناس عندهم طفولة صعبه، راه تبيع لهم انت الالعاب، تبيع لهم كذا. télé jeu واحد فيه كل شيء، فيه كل شيء. الحماق حتى من الصغر كنا صبر الصغر Game Boy، كتشري Game Boy وكتشري كاسيطه على لعبه وحده وكحل وبيض، هذا couleur و les jeux ربانين وكذا. عرفتي شنو درتي؟ جمعتي الطفولة ديال الواحد، كتبيع عليه الطفولة كامله، كتبيع عليه، تبيعها صاحبي ويشري ال produit. اهم حاجة الخوت هي مهمه، تشري وبنادم فرحان اللي شاري من عندك ويقدر يجيب لك ناس اخرين. تمشي تقول ليه شري الثاني، ها هو ال coupon code، دخل شريه بناقص 20%، هادي يعطي ال 20 وهاك سير شري انت هذا، سير شري هذا. يشوفوه عنده ولاد، ولادو غادي يضربوا عليه، غادي يشريوه اليوم. عاوتاني وحدين اخرين غادي يبغي يكون غادي في العيد عند شي وحدين غادي يديه لهم. غادي. عطاه الله ما تبيع، ماشي بحال شي produit كيشريه 3 دولار، لعنة الله وعلى هذا ال produit هذا، ولا خدام به شي حيد عليه. ماشي شي produit اللي غادي يشدو بنادم يوميا يجلس يلعب به ويعيش به وتدخلوا ليه في الحياة ديالو. هادشي من بعد ما تبدا دير واحد الخمسة 10 مبيعات. وكما قلت الدراري، ال future ديال ال e-commerce اللي confirmed واحد 6 شهور هادي دابا، عاد جات اللحظة نقولها لك، شهرين خص تبدل ال produit بالرجوله. كاين اللي تقول لي راه 4 شهور، 6 شهور، شهرين خصك تبدل ال produit، surtout الا كنتي بواحد ال scale كبير، غادي يردوا لك البال، غادي يكوبيوك. ما خاصش تبكي على يكوبيوك. بغيتي تهرب من copier coller، خاصك تابغريدي ال next level تاع ال product. فوق 10 دولار كيقلالوا العوام. شتي داك البحر ديال الدولار، الحضانه فيها بنادم ولا كيعوم مزاحم، بحال دوك البيسينات الشينوا، كيبان لك الزحام بحال هكاك ولات. une fois طلع فوق 5 دولار تبداو العوامه قلال، العوامه قلال اللي كيفوتوا 5 دولار، 6 دولار، 7 دولار بالضبط، تبداو العوامه قلال. فوق 10 دولار العوامه قلال. انا كنقول لك خويا، نفوت انا 20 دولار ما تبقاش المنافسة صاحبي. فكر بهذا ال niveau هذا، فكر بهذا ال level هذا ديال علاش اخويا انا كنتشكى ال ads ديالي كينقلوا عليا وتينتقوا ليا ال creative، surtout هكا هكا. وحق ربي ال sellers كنشوفوها هكا تيقولوها بحال هكا، فهمتي؟ كاين اللي تيقولها وتيبغي يبكي. guys، don't take it personally، surtout ال top sellers، ما تدخلش هاد الهضرة هادي personnel. خذها من نقول اه والله الا صراحة انا داير بحال هكا وخاصني نحيد هذا السلوك هذا. please، راه ما عندي معاك حتى شي مشكل. كاين تقول ال creative، حق ربي بحال هكا كتجيوني وانا تقول ال creative، حنا تنخدموا وما تيسرقونا. وحق ربي صافي شيري، انت اللي بقيتي في الحضانه، اسمح لي ولكن راه مصلحتك هاد الهضرة هادي. عشيري راك باقي قريب للحضانه، كيديروها تيلقاو قريب تيجروك، عادي عشيري، شي حاجة طبيعيه. upgrade، upgrade، ديما upgrade في الحياه. عندهم potentiel، وحق الرب الاغلبية ديال ال top sellers. كاين واحد ال top seller هذوك ناجين فاهمين المعادله، ما يحتاجوش كاع يسمعوا كاع هذا ال live هذا، فاهمين المعادله، خدامين. والمشكلة هي ماشي بنادم، راك عارف، ما تيبغيش يعاود كلشي، ما يبغيش يبارطاجي كلشي. تقول خويا كنشوف كيتباكا وكذا بزاف، ماشي في الخارج، في العالم تباكا وكذا، dropshipping كذا، تخليها صاحبي. لان بعض المرات صعيب نقول لهم تصور 100 واحد كيدوي كيقولوا شي disque هي ال narrative، ونقول لهم انا هضرتكم كاملة تخربيق، صعيبه، كاينش اللي يقدر يديرها، surtout انت ما مخلص ما والو، ما مصادع ما والو ما كذا. علاش؟ خليه صافي، وحتى انا واحد منهم، ماشي غادي نقول لهم صافي خلي بنادم يغني هاد المزيكات. الدراري، المهم راه دويت في هذا ال live هذا على what you need exactly. توكل على الله، المفيد كافيك باش تبدا فيه من الاول حتى الاخر. احسن دوره في العالم، confirmed من ال période فاش سديناها انها راه احسن دوره في العالم. ما مشاش شي واحد قال لك خويا لقيت دوره اخرى، لقيت ما احسن، لقيت كذا. الدراري ها انت صبر نبارطاجي. دخل الدراري دابا، ها هي باقا القراية هنا فابور. دخل جي دروس، ها المفيد، المفيد club.com، المفيد club.com. غادي تدخل، غادي تجي للدروس، دروس تنزل لتحت، كليكي هنايا، دخل تقرا فابور. الدروس ها هما، عرض مجاني 100% متابعه. غتدخل تقرا الدروس هنايا فابور. بغيناك معانا، ما كرهناكش معانا في المفيد Plus، راه زدناه هنايا. مور هذا ال live هذا ممكن تمشي للمفيد Club وطلع على المفيد Plus، شوف المفيد Plus، كليكي عليها، غادي تلقى هنايا جواني معنا ال community. مرحبا بك، ها هي ال community هنايا، فيها الناس اللي معنا في المفيد Plus او من الناس اللي اونلاين دابا، نشكرهم واحد واحد. ومرحبا بك اخي هنايا، راه espace. شو انت شو هي من قبيلة لدابا هي عاود تحرك عاوتاني هنايا. المهم انا براسي اخويا مصدوم من هادشي اللي طرا في المفيد Plus. جمعوا بزاف ديال الناس sérieux، واحد تيسول، الاخر كيبارطاجي l'information، واحد تيسول عنده مشكل. surtout علمناهم واحد، ماشي علمناهم، قلنا لهم، كاين فرق ما بين علمناهم وقلنا لهم. قلنا لهم الا عندك شي مشكل صور screen ديالك كدا، دير لهم، انا عندي واحد جوج ثلاثه، يجيو الناس اخرين ينفعوك يفيدوك. صراحة انا براسي ماشي نسب النجاح ديال هاد ال community هادي ليا انا، هاد النجاح تاع ال community لاي عضو هنايا. كاين بزاف ديال الناس واعرين اللي كيعاونوا بعضياتهم، وهكا ال niveau تيطلع، الناس تيعاونوا بعضياتهم. انا ضد البيع ديال الدورات، ضد البيع ديال المعلومه. المفيد باقي فابور. علاش؟ انا تيجيني التعليم حق. الدورات دخلات تقرا كلشي من الاول حتى الاخر فابور. حاجة وحده، جواني معنا ال community الا بغيتي، ما محتاج، انت راك ما محتاج، لان بعض المرات تيكون عندك شي اشكال كذا، كتبغي تطرح سؤال، كتبغي. تسول، تلقى ناس يجاوبوك، تلقى المفيد بلاص تجمعوا فيه في ال community. المفيد بلاص اصلا هو ال community. المفيد بلاص تجمعوا فيه الناس sérieux. See you guys there. غادي نمشي، ساليت ال live الشباب، طلعوا لي في راسكم، تنعاودوا شي live اخر عما قريب ان شاء الله. كاين واحد ثلاثة les points كنت حاطهم، قلت ال live باقي 10 دقائق، يلاه غادي نجي ندوي في ال point الاول. غادي يسالي ال live عاوتاني بعد الساعه، c'est mieux نسالي ال live دابا. نيتو حتى انا راه عندي دابا 9 ديال الليل 58 دقيقه، 9 ديال الليل، يلا نخرج نشد العشاء، نتعشى كدا، نجي الناس. نخليوها ثلاثة les points هادو تنعاودو غنشوف غن partager لكم الشباب في story ديال ال live الجاي امتى، اين ساعه، اين كدا، التفاصيل كاملة ان شاء الله، باش نديرو ال live الجاي ناقش فيه 3 points. غير هذا ال live هذا راه فيه ما يكفي وما يفي باش دوز لل next level من الحضانه، كيفاش تبدا من تحت الحضانه، كيفاش تعلم، كيفاش دوز للحضانه، تسرق وتسرق تسرق حتى انت ال créatif، الخوت كيسرقوا لك ال créatif، الضرب تما في الحضانه، كيفاش ت upgrader من الحضانه، كيفاش دوز next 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 level. لان الخوت راه هاد الهضرة هادي ما تنقولهاش غير هكاك، وباغيهم بزاف مليون دولار month، وباغيهم يكونوا في مليون دولار month، تيديرها sales تبقى ليه فيها واحد 200 300 الف دولار ربح. Surtout بزاف ديال الناس عندهم هذا ال potentiel، ولكن للاسف الخوت الحضانة ولات تيريح فيها الواحد وكيستحلى ديك جروه من رجليه، سرقوا ليه المحفظات، داو ليه la trousse، حلوا ليه la trousse، داو ليه الاقلام، واخا ملي رد la trousse ديالو لقى الاقلام ناقصين، مشى للدار عند موس الخاتو. كيستحلى هاد الاجواء هادي وكينسى هو الهدف علاش كاين. النهار الاول طلع عشير طلع، كيدخلوش يبقى يتشكى، خويا داو لي اقلامي، داو لي كذا، داو لي كذا. كيبقى بنادم في هذا الشيء، وبنادم ما دارش يبقى في هذا الشيء. هذيك المرحلة دزتيها، دوز ال next level، next level. وكما قلت لك الخوت راه فوق من 7 دولار كيقلالوا العوامه، فوق produit فوق الثمن تاع 7 دولار ما تيبغيوش الناس يدخلوا تما، فوق 10 دولار العوامه بداو، 12 دولار صافي تما بدا ال level تاع العوامه. دابا من ورا هذا ال live هذا تيبدا بنادم يطلع، لان صافي راه فهمتي، دوز الافكار خصها دوز. بنادم دابا غادي يبدا يطلع يعوم في واحد ال level، دخل يبدا يدخل البحر يغرق. ولكن انت عاوتاني تما عاوتاني يبان لك بداو ثاني تيكثاروا، واخا ماشي كثاروا في شهرين، 6 شهور، عام. من هنا عام نقول لك ال update اللي جاي، من هنا عام نقدروا نديروا واحد ال live نقول لك راه العوامه كثاروا فوق 12 دولار، انت خاص تكون زدتي 20 دولار. ما عمر توقف، شوف ما عمر توقف في الحياه. بحال اللي قلتي، حنا النهار الاول ملي اسسنا السعودي نيتورك قلنا نفينونسيو ال seller ب 5000 دولار لل seller، ودازت 6 شهور قلت لك لا لا، شو 5000 دولار ما نفوتهاش لك. راه هادشي اللي كديروا في راسكم الدراري هو اللي دلا 3 دولار، 5 دولار توقف، ما بغيتيش تزيد، وراه الوقت كتزيد. جلسنا مده قلنا الدراري ال seller اللي معقول وصل له 10000 دولار، ويلي كاين sellers اصاحبي معقولين، 50 دولار، 50000 دولار. ال seller اخويا ما كاينش ال limite بالرجوله، سرح ليا مع بنادم في حدود 100000 دولار ما كاينش مشكل. راه كاين واحد خونا مسكين كذا 200000 دولار، بانت لنا معاهم المردوديه، خويا علاش ما نفينونسيش 500000 دولار؟ هي يبان فيه ال criteria 1 2 3 4 5، الاقدميه، ما يجيش يزرب علينا كذا كذا كذا، يبان من الاول يضربنا على الشعا، الاقدميه كذا، السلوك ديالو، ال behaviors ديالو، financer. دابا تنفكروا ندوزو المليون دولار لل seller، مليون دولار لل seller الواحد، نفينونسيو حتى المليون دولار. راه عليها انت في produit ديال 3 دولار خصك دوز 5 دولار، 5 دولار خصك دوز 10، 10، 20. انت ما الحياة راه السعودي نتورك ما كانش تكبر لهذا المستوى اللي كبرات اللي يجيك كون ماشي ديما غادا في ال développement وديما كتزيد، ديما كتزيد. هادشي ال sellers اللي كيبيعوا حتى هما خاص عليها، راه تنقول لك فوق 7 دولار كيقلالوا العوامه، 8 دولار، 10 دولار صافي هربتي على الحضانه. ولا فارق بين كعشير وبين الحضانه. دوك اللي في الحضانة كيديروا بحال هكا، صبر شي واحد نسرقوا ليه ال créatif، ناري هذا زوين، نسرقوا لمو ال créatif، تيستيتا واه خدامه، ارا شحال داير هذا ال produit هذا؟ 11، 12، لا فوتو، تينساك ما كيرجعش يعذبك. اما لا هادشي اللي كندوي فيه انا ديال ال télé-jeu ديال ب 25 دولار وما باغيش ب 25 دولار، نجيبو انا ب 50 دولار ونجيب عليه 50 في ال delivered ونبيعو ب 200 ونربح 100، هذا level اخر الدراري. وانايا ما كرهتش ندير وحق الرب الدراري كون حيدوا لي اللجام اللي سنيت عليها انا براسي، فهمتي؟ قلت لك انا الدراري حيدوه ليا be motivated. عندي دابا الحق نبيع في e-commerce كامل، سانيين ليا ال partners ديالي، الحق على be motivated. وحق ربي اللي عندي produit اخر راه هو قدامي كنشوف فيه. عقلتو هاد الدراري الحلقة مع المقاول كنت حاط be motivated فوق الطبله، عام ونص من وراها، وهي راه عامين من ورا ما خرج be motivated، عاد ال partners ديالي سناو ليا. رجع للحلقة مع المقاول ورجع la date فاش بديت تنبيع be motivated، عام ونص be motivated خارج. وضربوه الدراري صحابي، وعايش به الشقر وعايشين به الدراري صحابي وكل شيء، وتيقول لي produit واعر وكذا، ومن حقيش نبيعو. وحطيناه في ديك الطبلة ودوينا عليه وكذا وما بعناش. الدراري ما دخلوش للبيع. علاش؟ باقي ال partners ديالي ما سناوش ليا انهم هذيك ال contrat اللي درنا قبل كان excludيو هاد اللعيبة هادي، وبقات عندي ديك الورقة محافظ عليها، فهمتي؟ باللي راه من حقي ندير ال e-commerce ولكن نبيع produit واحد هو ال Be Motivated. دابا عندي واحد testostérone booster، ترى الخيال العلمي اصاحبي، ترى كضربوا، ماشي العيالات، الدراري، العيالات ما صالحش لهم التستوستيرون، الرجال الرجال، فهمتي؟ الجد كاين، الجد ديال القهوه، ديال بحال دابا تنضرب قهوة هكا. علاش الدراري؟ شوف شوف القهوة قداش درتها، شوف طويلة وكنشرب منها. علاش؟ دابا 9 الليل غادي نضرب حبه ديال Be Motivated، غادي نفيق حتى الغدا. انا باغي نعس بالليل، غادي دابا تنشرب شوية بشوية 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 هكا كتقاد la dose. اما بحال هكا حبه طق شربت هادي كامله، وهادي راه شد بها النهار كامل، هادي شد بها من الصباح، فقت Be Motivated وشد بها هادي العشية كاملة حتى لدابا. testostérone booster واعر، ولكن الدراري ما عندي ما ندير. ما دابا والله ماشي نقولش لك هادشي باش زعما ديروا لهم الضغوط، تقول لهم لا وسنيو ليه كذا كذا. لا، ولا كتصدر بالرجوله، كتعاني كتعاني، فهمتي؟ ولكن راه هذه هي الحياه، خاص درتي التزامات كتلتزم بهم، فهمتي؟ على حقاش هادو انا باغي التغيير، انا التزمت واحد الالتزام وانا بغيت نخرج على الالتزام. سناوي على Be Motivated هو اللي عندي الحق نبيع. produit ديال testostérone booster شي حاجة بوك بوك، ولكن راه ما عنديش الحق نبيع. كنستهلكها بحال Be Motivated ديال تنستهلكها انا، كيستهلكوها الدراري صحابي المقربين كذا كذا كذا. one day ان شاء الله نتمناو الدراري يهديهم الله، فهمتي؟ قلت لكم ما تزيروهمش ولكن راكم فهمتوني. طلعوا لي الدراري وراسكم. تبارك الله عليكم guys، keep in touch. تبارك الله مسالين ال live 3500، اصلا هي 5 دقائق هادي كانت 4000 قبل ما نقول نساليو الدراري ال live. طلعوا لي في راسكم، تبارك الله عليكم، شكرا لاي واحد كان معنا. see you guys. هذا ال live هذا كان في الاخر، اي واحد حضر غادي يستافد. طلعوا لي في راسكم وتبارك الله عليكم، شكرا لكم بزاف الشباب.